Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. Bienvenue dans la deuxième partie de Confinement Vôtre. Je vous le disais tout à l'heure à 20h et je vous le répète maintenant, nous allons recevoir un invité exceptionnel pour ce numéro. Celui qui vous a accompagné depuis le début de la crise du coronavirus sur l'antenne de 2M. Vous l'avez suivi après le Messiah. Il vous a dit ce qu'il fallait faire. Il a répondu à vos interrogations. Il vous a rassuré. Il vous a montré l'exemple. Mohim, il a été là pour vous accompagner, nous accompagner tous autant que nous sommes, puisque en plus d'être un collègue, un confrère, un présentateur que je suis, c'est aussi un ami, c'est mon ami, Salah Eddin El-Romari. On va le retrouver tout de suite pour passer une bonne heure avec lui, découvrir le Salah Eddin El-Romari que vous ne connaissez pas encore peut-être, et puis surtout parler ou reparler de sa carrière, puisque beaucoup de jeunes l'ont découvert à l'occasion du confinement et dans As'ilat Corona. Mais Salah Eddin El-Romari, c'est une trentaine d'années dans le journalisme et à la présentation. On va en parler avec lui tout de suite. Allez, merci pour le retrouver. اهلا وسهلا. اهلا صلاح وادي. الدين الغماري. صباح اخي. كي داير كومون اخويا؟ فاتو؟ لاباس صافا عليك؟ كلشي مزيان. بون شوف، حنايا صحفيين مقدمين ديال الاخبار في واحد الوقت، ياك ما غنكذبوش على وي. عباد الله، راه تشاوفنا وتسلمنا وهضرنا وضحكنا كنتي كتجلس نتايا اون فاس معايا دو لوط نجيو كوتي نتايا ديما تما. بلاتي صلاح الدين الغماري، بلاتي غير شويه كلشي غنقولوا ياك غنقول كلشي، الخدمه كيفاش شنو دوزنا، ولكنني بغيت المشاهدين والناس اللي كيتبعوك هما التحقوا بنا باش يعرفوا صلاح الدين الغماري بواحد نظره اخرى، ربما اللي ما كيعرفوهاش لان هما ما عاشروكش اللي كيف عاشرتك انا ولا الاخوان في داخل القناه الثانيه وفي المسار ديالك كمقدم ديال الاخبار. المهم غنرجعوا لهذا الشيء. في البدايه نهضروا على اخر ما كاين في الظروف ديال كورونا، وغنتكلموا بيان سور على اسئله كورونا. شحال هذه ملي هضرنا انا وياك، بغيت نرحب بك ونعرض عليك في البرنامج وفي اللايف ديالي على الانستغرام باش نهضروا ونتكلموا على التجربه ديالك. واختارينا بالعادي اختارينا التاريخ ديال هذا اليوم هذا لو 10 جوان 10 في شهر 6، لان كنا كننتظروا الحجر الصحي غادي يحبس. وفي هذه المناسبه قلت غنقوم بواحد الانتاج جديد وواحد البرنامج ولا واحد الكونسيبت جديد، تجربه جديده في الانستغرام. للاسف باقي الحجر الصحي، لان الوضعيه حنا غنتكلموا على البلاغ ديال هذه الليله ديال رئيس الحكومه، باقي الحجر الصحي. ولكن مهما هذا الشيء يعني الحضور ديالك وانا مفتخر باش تكون معايا حاضر معايا في اللايف على خطيك الله يكبر بك خويا. غناخذ هذه المناسبه هذه باش نبدا في هذه التجربه الجديده. الوغ كان عندي بزاف ديال الفكرات. في الاول قلت غنسمي هذا البرنامج الجديد اسئله الخونه، وخفت على يقولوا راه نقلتي من صلاح الدين اسئله كورونا اسئله الخونه. اللهم قلت بون غنسى. يا كي جاك بعد العنوان سكو جيم اون توا اللي كيعجبني فيك هو هذا لو جو دو مون. نتايا تيعجبك تشد الكلمه. وي لا، ولكن عندي سهوله بالفرنسيه اكثر من الدارجه دابا. لا وليتي هاي لا دابا وليتي عرفتي شنو ولا عندك داك الشيء في التينه كاع لا في الدارجه. مهم اسئله الخونه ما غندوزو ما نخليوهاش. فكرت في فكره اخرى غتعطيني الراي ديالك. كورونا ابطال. وعاود غادي يقولوا لنا غادي يجي السي بن موسى، غادي يجي السي عادل بن موسى غيدير لنا وغادي يقول لنا عاود اودي اش داكم دابا نتوما جلستوا اتفقتوا عليا وديتوا لي ابطال، ديتوا لي العنوان، لان افكتيفمون هو رئيس التحرير ديال كلنا ومقدم ديال كلنا ابطال. Alors en fait la vraie idée que j'avais à l'origine, لان اللايف ديالي سميتو confinement vôtre. قلت tiens on va être le 10 juin غادي نفضيو مع الحجر الصحي، غنسميه سهل. انا اقتراح داير ديكونفينمون فوت. ولكن المشكل اللي كاين
وهو ما كاينش دي كونفينمون صلاح الدين. دونك المشكل عرفتي هاد الشيء هذا دابا اللي جبتي حنايا كلنا راك عارف انت يا بزاف الحويجات ما فيها باش نتقاسموهم مع الناس اللي معنا في هذا اللايف هذا. راك شتي كلشي خدام وكلشي كل واحد دو سون كوتي وخدامين وهذه وكل شيء، ولكن واحد الساعه عيينا، واحد الساعه كنحسوا بالعيا، كنحسوا بداك لا فاتيك، مي اون سو دي بون فوالا بيانتو احنا قربنا بيانتو غادي نخرجوا. ساسخا زعما داك الشيء غادي نبدلوا في اللهجه باش تنهضروا مع الناس، غادي نبدلوا المواضيع اللي تنتكلموا فيها. انا كنت باغي تنقول غير فوقاش نقول للناس ووعدتهم باغي نقول لهم نهايه كورونا الى اللقاء. ما قلتها شيء، مازال ما قلتها شيء في البرنامج. لا انت دابا مازال ما كتبش عليك باش تحبس، لان دابا يوميا راك خدمتي من البدايه ديال الازمه ديال الكورونا. حنا غنرجعوا للقصه وغتحكي لنا كيفاش طاحت عليك الفكره وكيفاش بدات هذه التجربه وبقيتي خدام في الصيف. واحد الوقيته كانوا كيقولوا ربما تخدم حتى السبت والحد، ودرتي تجربه وليتي نهار الجمعه كتخرج باش تصور. دونك ما حبستيش. وذكرنا هاد الايامات لينا حتى انا رجعت للقناه الثانيه في هذه واحد 15 يوم باش رجعنا مع الاخوان ديال كونتينونتال. وقلت لي بون غالبا ان شاء الله هاد التجربه غنحبسوها وغنختموا في لو 10 جوان. فينالمون سا كونتينيو. دونك غنطرح السؤال صلاح الدين ديال العنوان ديال البرنامج الجديد. العنوان ديال البرنامج الجديد في هذه المناسبه ديال الحضور ديالك معايا غنسميه حكايات فلوغيات. حكايات فلوغيات. حكايات فلوغيات بحال اللي عندك انت عندك جوج. دابا رانا داير انا غنلبسها دابا لان لوغيات راك عارف الاخبار شنو اللي وي سي بارمي لي بروتيز لي بلوز امبورطونت في لي فوندامونتال. وي غنرحب باللغيات. السلام عليكم، كتسمعني؟ اوكي. حكايات شفت انا الو السلام عليكم. لغيات لا مزيان. اللي كاين انا اللي نعاود القصه. الفرق اللي بيني وبينك وهو انت كتسمعني كتصنت ليا انا، ولكني انا عندي تليفون مكونيكتي مع شي واحد ولا وحده داكور اللي غادي يحضر معنا. غنسميوه غير لغيات حكايات في لغيات. داكور. هذا الانسان ولا انسانه الله اعلم، مهم معايا في سيدي راك انت غنسميه واجتهدتي في هذا الشيء. tu m'as pas dit tout ça. je t'ai pas dit j'allais pas te le dire même si on s'est vu tout à l'heure. donc حكايات في لغيات هذا الكونسيبت معايا شخص ما نذكروا واش راجل بنت ولد ولا مراه ما عليناش، اللي غيحضر معنا ومره غادي يعطيني حكايات وغنشوف معاك واش بصح ولا ماشي بصح، ولا غيقول لي شي حوايج اللي كيعرفوا عليك التجربه ديالك في المسار. تاكيت با يا با دو بياج. داكور je suis prêt. tu es prêt. t'inquiète pas صلاح الدين tu me connais bien. alors حكايه دونك مرحبا بك في حكايات فلوريات. دايوغ جوست بور ديكونفينمون فوتر غيسالي الكونفينمون غالبا غنبقاو في لي لايف في الانستغرام. بغيت غير نوصل واحد التحيه مع المنبر اسامه القدري لان كان غيخدم على لافيش دايوغ اللي خدم عليها بالتصويره ديالك. دونك اسامه القدري هو اللي كيتكلم في لي زافيش ديالي. راه موجد ديكونفينمون فوتر، ولكن غنتسنى بالديكونفينمون عاد ان شاء الله ندوزو لافيش اللي وجد اسامه القدري. الوغ في لغيات كنت فكرت واحد الوقيته باش يحضر معنا سي سعد الدين العثماني. ساعات ما كانش مسالي على ما قال لي ولا على ما بان، ولا رئيس الحكومه كيتكلم غير من 11:30 الفوق. وهذا السؤال ديالي الاول، لان هذه الليله اللي فاتت البلاغ الرسمي اللي كيف توصلتي به انت وتوصلنا به كاملين يعني بدا يطيح في 12 ديال الليل عبر لا ماب. وعلى ما اظن يعني كيتسنى حتى يتفرج في اسئله كورونا ويعرف شنو اللي كاين، عاد ياخذ القرارات اللي مفروضه بالنسبه للازمه والظروف اللي كنعيشوها. واش صحيح ولا خطا؟
هو غادي نقول لك هو صحيح، صحيح وخطأ. صحيح، قول غادي لي. نبدا لك بصحيح. هي صحيح، لان الاكثريه ديال ملي بدينا في هذا الشيء هذا ديال الكونفينمون والناس دخلوا وحنا خدامين اوني اسوافي حنا اللانفو باش نعطيوها، خصك تعطيها بالزربه في لي رونديفو اللي كاينين ديال لي زيميسيون ولا ديال الاخبار ولا ديال، فديما تيجيو من مور ليميسيون. باش غادي نعاود لك دي زانيكدوت. قول لي. maintes fois, on a évoqué quelque chose اللي تنجيو تنقولوا اودي. غادي نبدا لك من اللور، غادي نبدا من الاخر، غادي نبداو اوكي. بداك الموقع ديال شكايتنا واللي اعلن عليه نيت رئيس الحكومه. فبادرنا فيه في الحلقه ديال نهار الجمعه مع الدكتور محمد جمال معتوق، وكنا ولان كان تيجينا واحد الكم هائل ديال الناس اللي تيتشكاو، فهمتي، تيقول لك ما شديناش، ما خديناش الدعم، بزاف بزاف ديال الناس. فارتئينا اننا غادي جلسنا تنهضروا انا وياه، اون سي دي بون شنو خصنا شي حاجه، خصنا راه تيخص كيفاش نوصلوا هذا الصوت لتما. لقينا بان il faut formuler une proposition، خصنا نعطيو حنايا واحد الحل. عطينا واحد الحل، قلنا علاش ما دارش واحد الحمله واحده اخرى ونشوفوا الشكايات ديال الناس تحط الشكايات ديالها، شوفوا شي اليه، شوفوا شي فورم يحطوا الناس الشكايات نتاعهم، وشوفوا هاد الناس. راه ما يمكنش هاد الالاف ديال الناس اللي تيجيونا اللي تيقول لك ما خديناش، واش غادي نوليو حنايا اللي جالسين في الاعلام بحال الا تنكذبوا على عباد الله، تنقولوا لهم راه غادي توصلوا بالمساعدات نتاعكم وهما تيصيفطوا لنا عدد كبير يقولوا لنا. فعرفتي شنو لقينا؟ 2 مليون ديال الناس واللي علنات عليهم لجنه اليقظه، 2 مليون ديال الشكايات اللي تنزلات، ديال الملفات اللي تقبلات هاد 2 مليون، 2 مليون دو دوسيي كي اون تيتي اكسبتي. وفي هاد لي 1 مليون 1 مليون 200 خداو المساعدات وكانوا ضايعين فيها، وخداو 2 ديال المرات المساعدات نتاعهم. 400,000 اللي ترفض لهم، قالوا لهم لا انت راك ما كتستحقش هاد انا ما كانوش المساعدات. بون داخلين في اييه، دونك فوالا الريزولتا. كان نهار بداو تيبانوا، نهار بداو جالسين تنتكلموا وهذه فاجينا، قلنا يا ودي راه كاين مشكل ديال كاين واحد المشكل ديالاش ديال راه ما كاينش المراقبه. فاش بداو تيبانوا البؤر الصناعيه، سالا البرنامج تيخرج بلاغ، راه كلهم هاد البلاغات اللي تنقول لك هادشي كله خرج من بعد قريب البرنامج. ل 11 12 بالليل، هادشي اللي دونك قلت حتى انا. تيتصنتوا. لا بحيت صلاح الدين، بحيث الناس ولاو هذا الصباح ملي وصلنا للمكتب وذكرنا على هذا الموضوع والهضره اللي دايره، علاش البلاغ خرج حتى لنص الليل؟ لان رئيس الحكومه ولا الحكومه بصفه عامه حتى كتفرج في اسئله كورونا عاد كتشوف شنو غدير. تتشوف. فاحنايا في البرنامج ديال اسئله كورونا ديال البارح هضرنا على هذا الموضوع، وقلنا بان خص يكون تخفيف ديال الحجر الصحي، وبان راه هذا الاتجاه هذا. وحنايا بدينا من الاسبوع اللي داز تنهضروا يا ودي، تنقولوا راه ضروري ما غادي يكون من 10 في الشهر غادي تكون شي حاجه. فالمشكل كنعتقد هذا سي مون بوين دو فيو، تنعتقد بانهم بداو تيشوفوا شنو كيفاش. لا كاين واحد القرارات اللي تتاخذها اللجنه العلميه ديال وزاره الصحه السلطات الصحيه، هادو راه تياخذوه هما اللي تيحطوا في الاول داك لي زيتود نتاعهم، تيجيو يقول لك اودي عندك الوباء هنا، عندك هنا. بون لي ريكومونداسيون ديالنا ها هما، مي سي با او لي ديسيدور. دايوغ اليوم عاوتاني تنهضروا على هذا الشيء هذا، كيفاش يمكننا نترجموه من لو بوين دو فيو ديال السلطات الصحيه. فهذا هو البرنامج. حنايا ماشي حنا اللي كنحددوا لو كوندكتور ديال البرنامج، اي سا تو لو سي لي تيليسبيكتاتور، المواطنين عموما، الناس اللي تعيشوا هذه المشاكل هما اللي تيصيفطوا لنا. فما يمكنش ما غاديش نهضروا على لو ديكونفينمون وحنا البارح كلشي تيقول لك واش غادي يكون ما يكونش، علاش، واش غادي تهضر الحكومه، واش غادي يهضر رئيس الحكومه، لا ما يهضرش. البلاغ خرج بلاغ الاول فيه حتى الاوت
وعاوتاني 10 ولا 8 عاوتاني 8 اوت لا عاوتاني لا ماشي صحيح هذاك مشروع ديال البلاغ عاد خرج بلاغ ديال 10 جويي دونك هذا الشيء المهم اللي مهم ان الناس تسمعوا لنا علاش لانهم اللي تسمعوا لنا راه تسمعوا للمواطنين راه ماشي تسمعوا لصلاح الدين الغماري ولا حنايا فاتحين ديك لا فونيتر دوزيام فتحات هذيك لا فونيتر ديال ليميسيون باش المواطنين يجوا يهضروا فيها كنجمعوا داك الشيء اون لو كلاسيفي تنحطوه في اسئله اللي هي واضحه وهذاك لو ميساج لان كنوجهوه للمسؤولين وتنجيبوا المسؤولين باش يجاوبوا يعطيونا اجوبه كيف ما قلتي انا عاد اليوم حتى هذه الملاحظات راه البرلمانيين اليوم في البرلمان راهم كلهم قالوا اودي راه كاين واحد المشكل في التواصل عند رئاسة الحكومة il y a ce problème de communication il faut remédier à ça donc خصهم يلقاو واحد الحل راه ما يمكنش غادي تبدا تخلي الناس حتى للدقيقة 90 وهما جالسين تيتسناو تحط البلاغ في 12 ديال الليل جو نو فوا با فين هما لي رونديفو اللي غادي يدوزو فيهم شنو شكون اللي غادي يعطي ديك الساعة اون فا بارلي غير سؤال ديال لوغيات صلاح الدين الا سمحتي لوغيات كتقول لي واش دزتي في البرنامج بحوايجك باش تحسس المشاهدين بان قريب لهم وي سي فري لان سيتي الات بعدا ليميسيون كيفاش تصاوبات يعني بحوايجك ماشي كدوز بلا حوايج يعني حوايجك لا هي ماشي ديال دوزان شي اللي بغينا نقول ولا ما كندوزهاش من البحر اي باش نفهم الفكره هذه شتا التصويره هذه من الحلقات الاولين كان ديك الساعه مازال البرد حيت بدينا هذا الشيء ومازال كاين الشتاء وكاين شويه د البرد وهذه كنت نجيب الشاكيطه ديالي هذه راني لابس الكل في البدايه طلع اييه وبلا ميم جاكيت اللي دزت بها بزاف ديال المرات حتى لبسها ديالي حوايجي باش كنت تنجي بهم تنجي وبهم تنخدم وملي تنرجع تيخصني نمشي نعقمهم ونحيدهم توتا ميك ماك وتندخل من واحد الباب داير واحد لا شومبر ديال فين نبدل وفين نصاوب وهادي ونمشي للحمام وعاد نشوف الدار ونشوف شنو كاين دونك كنت ندوز بحوايجي صلاح الدين الغماري لغيات كتقول لي لا كدوز بحوايجك فعلا ربما باش بلاتي باش تحسس الناس راك قريب ليهم ولكن حيت انت بحال واحد خينا سميتو وادي عداده كتوصل معطل البلاطو non ça on le faisait في لو جي تي non في الخبار داكور في الخبار ملي كنتي انت هي اللي كنتي مسيو عرفتي شنو لا ديرنيير مينوت انت لا ديرنيير مينوت tu rentres et c'est le direct انا كنعترف وي انا تنعترف ولكن كاين واحد الاكراهات كاين واحد الظروف لان كنا في الاخبار كنبقاو حتى لديك دي فوا تو ياتون سميتو باش يكون عندك داك الخبر الاخر اللي غادي تعطيه للمشاهدين و تو سي il n'y a qu'un rendez-vous حنا ماشي قناه اخباريه حنا قناه جينيراليست دونك هذاك لو رونديفو ملي كتجي باش تهبط له il faut changer des choses il faut attendre une dépêche باش تعطي الخبر اوفيسيال ماشي غادي تعطيه في الكونديسيونيل ولا في هذه فهذا هو اللي كان تيخلينا نخرجوا واخا كنجيبوها في راسنا ياك il y a beaucoup de stress لغيات كتقول لي خصك لا تابلت تكون مشارجيه حتى هي oui, la tablette, c'est un outil اللي ما تيفرقنيش انا. D'ailleurs, voilà, c'est l'image. Oui, la tablette, انا ملي جيت الدوزيام, on m'appelait Monsieur Technologie. حيت يعجبني هذا الشيء هذا ديما عندي مون اورديناتور جو ترافايي جو تابي مون برومبتور تو لي شوز اي دونك انا تنشوف بان هاد الوسائل هذه مفيده بزاف وكتعاون سا فاسيليت لا تاش لان في الطابليت يمكن لي نكونسلتي لي ديبيش يمكن لي نكونسلتي حوايج واحده اخرى كتبان في بلاصه اخرى دونك سا اوسي سي راه ماشي للديكور ماشي كنديرها باش نديرها للديكور مي راه كنديرها صلاح الدين كتسولني لغيات قالت لك علاش
ما دايرينليش لكم لورديناتور في البلاطو. لا ما دابا راه واخصنا شنو غادي نقولوا لهم شنو سي با جاي. موا كي بوز لا راه كاينه كيسيون، سي جوست. مفاجاه. هي كان مشكل ديال لورديناتور في لو بلاطو. سا سي تري سي بون تكنيك. اون فا اوبليي، سيتي Ah اونسيان ouais, oui, فوالا oui, oui, on oublie. خدامين في بلاطو جديد وغيكون Mais فيه. de toute façon, il y a un outil, hein, il y a un ordinateur, il y a une tablette, donc même si c'est personnel aussi. الوغ صلاح الدين، اول مره كتقدم لي الفرصه باش نقول لك شكرا. ما عمرني ما قلتها لك العفو، العفو على خويا، المباشر. العفو. شكرا ماشي على الاخبار ولا المعلومات اللي قدمتي لنا في اسئله كورونا، لان باش نكونوا واضحين يعني المعلومات كانت كتوصلني عبر البريد الالكتروني اللي كتقاسم معنا كرؤساء تحرير ولا كصحفيين داخل القناه. دونك الدليل ديال اسئله كورونا عبر الاوتلوك، دونك كيبان لينا شكون هما الضيوف اللي غتجيب والمعلومات اللي غادي تتكلم عليها، وكنتحاوروا وكنذكروا على المباشر سواء باغ تليفون Oui. ولا في المكتب. لا بغيت نقول لك شكرا لان ربما بلا ما تعرفها لعبتي حتى نتايا دور مهم في التكوين ديالي، لان الوقت اللي بديت انا في 2006 كنت لا انت لا ديجا قريبه عندك 10 سنين في القناه، وما عمرها ما تعطات لي الفرصه باش نقول لك شكرا، لان راك تعقل. لا العفو اخي. كنت كنجي كصحفي مبتدئ وكان نعطيك الكلمات ولا التفسير ديال الروبورتاج اللي كنت غندوزو، نوتامون دي روبورتاج ايكونوميك. وانت ما بين الناس اللي شجعوني وما عمرني ننسى. دونك هذه هي الفرصه. وي شوف وديع، tu mérites amplement. عرفتي علاش؟ لا لان وي ولكن انت فاش جيتي كان عاوتاني غادي جيتي مع واحد لا نوفيل فاغ ديال لي جورناليست، بوكو دو جون اللي كي اون ديباركي ا دوزيام. مي كنتي جيتي مكون اولا، فهمتي؟ tu as choisi ce métier. قريتي tu as choisi بانك تقرا لو جورناليزم وخدمتي اون فرانس، فهمتي؟ tu as fait ta vie كلها كانت في فرنسا وجيتي لهنايا المغرب. tu as choisi باش تجي وتخدم هنايا في بلادك، وتجي وجيتي ودخلتي المؤسسه اللي ما كتعرف عليها والو، وجيتي ودخلتي لها. مي تبارك الله عليك كنتي من عامك الاول راه كل شيء كان تيقول وديع برافو هذا. بعدا جابوا شي ريكروتمون زوين. ماشي كل شيء كيقول وديع برافو، لا ما يمكنش. لا بيان سور فهمتي. لا كومبيتونس كري دي جالو. La compétence crée des jaloux. Mais chef Saladin, c'est comme l'ordinateur sur le plateau. On va le laisser de côté parce que il y a de nouvelles choses qui arrivent. Mais toujours est-il, là, vraiment sincèrement, c'est pas juste parce que souvent les quatre تقدم ولا les كتبان داخل القناه الثانيه. وكنا ماشي هنايا باش نهضروا على القناه الثانيه، مي بون بجوج بينا خدامين القناه الثانيه وكنتعرفوا وشي كيحب شي وشي كيساعد شي. فريمون كان باغي نقولها لان ما عمرها شحال من خطره جي في دي رونكونتر ايتترا، وكانوا الناس اللي كان خصني نشكرهم، سميره سيتايل، شعيب حمادي ايتترا. Et toi j'ai jamais eu l'occasion, donc c'est l'occasion de le dire parce que j'oublierai jamais. Je vais juste terminer pour être très bref. ما عمرني ننسى كان الى عقلتي المكتب القديم ديال المقدمين ديال نشره الاخبار قبل ما يتحل ويولي ان اسباس فيه المقدمين ديال العربيه والمقدمين ديال الفرنسيه. دايوغ اللي فين كنا خدامين فيه بجوج. كان عندنا داك لو مور دو برلين. كان لو مور دو برلين فيه المقدم ديال الوحده اللارب والمقدم ديال الليل. ان ديك الوقيته كانت كدوز الاخبار مع 11 وكنت عاد بادي وجاي باش نعطيك معلومات على روبورتاج. وكتصنت ليا وكان خالد مصطفاوي الله يذكره بخير حتى هو كرئيس تحرير ديال النشره اللي غتقدم. اي دونك قدامه شجعتني وقلت لي voilà, ça c'est un bon élément, il faut l'encourager, il faut lui permettre de faire des reportages. Donc voilà, je voulais te dire que j'avais absolument jamais oublié ça. Je l'ai oublié. Ça je l'ai oublié. كانت اللحظه الاولى. Ça c'est pour la petite anecdote. Alors maintenant غنقصح معك شويه اللعب. D'accord. Alors لوريات كتقول لي انت عندك واحد عندك الصغر، لان ملي بديت في دوزام في 97 سي سا 97 جيتي في الوقت المناسب.
يلا جيتي مع الكونترا ديال الساعه اللي كانوا غيدخلوا صحفيين جداد اللي كانوا دوزوا التجربه ديال 3 شهور ديال ستاج، انت بالدخله بالكونترا. لا، هنايا كاين واحد التوضيح. لان انا لوغيات فاش واخا اييه سي المهم فري. vas-y. Oui, c'est vrai. Beaucoup de choses. غير ce que je veux ajouter هو ان في ديك الفتره انا فاش جيت ودخلت جيت جي اومولوغي مي ديبلوم ودفعت لوزاره الاتصال. انا ذاك كان وزير الاتصال الله يرحمه الاستاذ العربي المساري، كان هو اللي وزير الاتصال. ومازال عقل فاش مشيت لو بيرو دوردر ديال باش غادي نديبوزي لي ليتر ديال كو جو دوموند اون كانديداتور في لو بوبليك، زعما اما في لا ماب الار تي ام 2 ميم في وزاره الاتصال. ومشيت غادي نديبوزي هذوك لي دوموند نتاعي. انا كنهضر مع داك السيد اللي في البيرو دوردر، هو هابط الله يرحمه السي العربي المساري الله يرحمه ويسع عليه في هذا النهار هذا. وجا قال هو قال هذاك شكون هذا السيد؟ قال له هذا راه جاب شي. وجا جلست يهضر معايا بهدوء، قال لي فين قريتي؟ قلت له راني قريت في روسيا. شنو؟ قال لي ما يكون غير الخير يا ولدي. المهم جلست يهضر معايا مزيان، قال لي شوف ما يكون غير الخير، خلي هذوك. وقال هذاك هادو غدا في الصباح ديرهم لي في داك الباراف ديالي وتجيبهم لي. اي سيتي كوم سا. داز يمكن شي شهر ولا شي شهرين على داك الشيء، تبداو تيعيطوا ليا بوغ باسي دي زونتروتيان. Donc, moi, j'ai postulé pour travailler et non pas pour passer un stage de pré-embauche. Donc, j'ai postulé pour un poste Et t'es arrivé travail. au bon moment. Oui, je suis arrivé au bon moment, mais de toute façon, je crois que واخا جيت في الوقت المناسب، ما عمرني تخليت على الناس اللي كانوا معايا. ووقعت احداث، الناس كلهم مازالين كاينين اللي كانوا معايا في ديك الفتره، انهم كانوا قرروا يوقفوا في واحد الوقت لان تعطلوا عليهم في لي كونطرا نتاعهم. وكنت انا في داك لو شيفت ديال اللي غادي نخدم معاهم داك النهار. وجيت غادي ندخل لقيتهم في لاكوي جالسين ما بغاوش يدخلوا. وقال لك فوالا، قلت لهم لا انا معاكم حتى انا ما غاديش ندخل. قال لك لا انت يا تو ني با كونسيرني بهذا الشيء هذا، حنايا راه كذا وراك. المهم داك الشيء انت راك عارفه، تو سي دو كوا جون بار. قلت لهم لا، قلت لهم حتى انا غادي نبقى معاكم هنايا. داك الشيء اللي تيتعلق بكم راه تيتعلق بيا حتى انا. جا واحد المسؤول كان في الموارد البشريه قال لي لا انت راه ماشي مع هاد الناس هادو، انت راه خصك تدخل. قلت له لا انا مع هاد الناس هادو، وإلا غادي يدخلوا هاد الناس هادو ويخدموا غادي ندخل معاهم نخدم. الا ما غاديش يدخلوا انا راني معاهم هنا. اي سيتي لو ديبي باش تحل المشكل. تما تحل المشكل في هذيك لا سيمين. مازال عاقل سيتي ان لاندي اي لو فوندردي عيطوا الناس باش يجيو يصاوبوا لي كونطرا ديالهم. Ça a été des contrats freelance au début. لا دابا سيتي او ديبي دي كونطرا فريلانس، مي ابري عيطوا لهم باش يقادوا المسائل نتاعهم. سي سكو ما دي لوغيات. وربما كان معاك في ديك الوقيته واحد السيد ما كنعرفوش مزيان سميتو هشام غرفاوي، وواحد الاستاذ وي لو غران عزيزه علينا سميتها توريه فارسي. وي مدام توريه فارسي. وي سي فري. سناء رحيمي. il y avait Khalid Adnoun اللي كان d'ailleurs هو اللي كان تيدير au début l'émission ديال مختفون. C'est lui qui a mis en place l'émission. Il a travaillé sur l'émission, je crois, 4 ans. L'émission avant de partir ailleurs. Oui, la Adil Ben Moussa, c'est une génération après. Juste après, absolument. Alors, un des événements qui t'a le plus marqué dans ta carrière, je vais te demander, je vais voir est-ce que c'est le même événement que ce que m'a dit Lauriat. شنو هي التجربة ولا اللحظة ولا الحدث اللي بقات لك؟ C'était le séisme de الحسيمة، كان زلزال ديال الحسيمة. وي
ما احكي لنا على الزنزال الزلزال ديال ديال الحوسمه لان عشتيه وي ما كاين بزاف ما مباشر. تيعرفوش وي دونك كيفاش حتى مشيت انا ذاك النهار كنت الو غادي انا نقدم غنعاودوا الخبر. القصه من الاول لان على ما بلاتي الو نورمالمون ديك الوقيته فيفري 2004 وي فيفري 2004 كان عندك تقديم 24 ديال le الاخبار 24 février le 24 février 2004 تقديم ديال الاخبار وي كان عندي التقديم ديال الاخبار ديال الوحده الارب ديال ميدي أه. 45 وكيفاش اي ذاك النهار فقت بكري ذاك النهار حيت عندي ميدي 45 عندنا تو لو سي عندنا الكونفيرونس دو ريداكسيون سي ا 8h دونك ذاك النهار ما عرفت شنو جاني فقت ا 6h دو مات وي فاش فقت كان عندي واحد حدايا كيعجبني نسمع للراديو دونك فقت على الراديو تنسمع واحد لاشين ديال الاخبار وتنسمع تيقول لك كاين زنزال في الحسيمه وبقيت جالس تنتصنت في الجنب ديال الناموسيه ديالي وتنتصنت وتنقول شنو هذا الشيء هذا وزنزال تيقول لك إليا دي مور وديك الساعه يلاه علنوا على 4 مور دونك ديك الساعه قلت الزلزال راه غادي ضرب في الليل شويه ديك 2 الصباح لا فيغ لو كو ديال 3h 4h دو مات فاش داكور ضرب الزنزال هذيك الساعه. المهم ديك الساعه هذيك لبست حوايجي مشيت للخدمه جابيتي جوست كوتي ديال دوزان عين سبع دونك مشيت فيت في مشيت للخدمه مشيت جو مي سوي دي بون غادي تكون عندي الخدمه اليوم عندي النشره غادي تكون طويله عندي غادي لان داك النهار عندي التقديم فاش مشيت المهم جالسين تنشوفوا شنو غادي نديروا هي غادي نصيفطوا اون ايكيب غادي تمشي للرباط وتمشي مع واحد لافيون اللي غاديه ديال المهم واحد لافيون غادي تمشي للحسيمه وقع اللي وقع ان كان سافا بروندر دو روتار بزاف وحنا عندنا لو رونديفو ديال الوحده الارب دونك على اساس غتمشي لتما ودير مباشر من ندوزو الحسيمه لا ندوزو لي زيماج وندوزو المباشر من الحسيمه يافي aucune caméra à الحسيمه فاش وقع داكشي يافي با دو جورناليست الحسيمه اي دونك كنت يلا رجعت من بغلا من لو صالون ديال لو توريزم وتلاقيت مع ان ماروكان كي a créé sa société de transport aérien عنده دوك الطيارات الصغار لي فوكير لي دار هذا وداير ديالين لو ترونسبور ديال الناس مي سي دي بريفي مع البريفي تيخدم جاتني الفكره كان المدير العام اللي كان ديك الساعه يلاه تعين واخا كان هو مدير قبل كان سي مصطفى بن علي هو اللي مدير عام كان المدير التقني اللي كان معاه كان سي دريس انوار وكانت فضيله انوار عندها رئاسه التحرير ديال النشره وكنا واقفين جيت قلت لهم اودي راه مادام غادي ملي قالوا لي غادي تعطلوا هذوك جيت قلت لهم جاي اون ايدي فوالا راه يلاه جيت راه كاين واحد وعنده الشركه ديالو غير هنا في المطار ديال اونفا ديك الساعه مازال كاين المطار ديال اونفا راه عنده دي زافيون نشوفوه واش يكري لنا شي طيارات دينا قال لك فين هو لو كونتاكت مشيت جبت ديك الساعه من لو بيرو ديالي لا كارت فيزيت قلت لهم فوالا اون لابلي شحال ديال الوقت قال لك شوف لو طون داريفي غادي يكون لافيون غادي تكون واجده افيك لو بيلوت اي لو كوبيلوت غادي يديوكم الحسيمه مي الفو ما يمكنناش نديو اكثر من 3 د الناس حيت الطياره غير صغيره تتهز غادي تهز 3 بيرسون افيك لو بيلوت اي لو كوبيلوت دونك جلسنا تنشوفوا il a fallu trouver quelqu'un de polyvalent c'est-à-dire qui fait le montage le mixage on avait ديك لا فاليز الكبيره ديال لي كوت هي اللي باش تنخدموا et donc on pouvait pas emmener un monteur on pouvait pas emmener un preneur de son ou le plus important c'est que il faut acheminer les images خصنا نوصلوا les images في الوقت Et à l'époque, المهم il جالسين y avait تنشوفوا ni Facebook, ni لا Twitter, لا لا ni لا quoi que ce لا soit. هذيك الساعه الانترنت تتمشي للسيبر وداك الشيء داك الكونيكسيون ديال سير شرب قهوه وعاد رجع باش تحل لك لاباج فهمتي دونك سيتي با مشينا حنايا Alors, مشيت l'oreillette me dit, Salah Din, c'est un certain Abdelrahim Bouhdioui اللي مشى معك.
Allô? Oui, tu m'entends? Oui, oui, oui. L'oreillette me dit que c'est un certain Abdelrahim Bouhdioui. Euh, Abdelrahim Bouhdioui. Abdelrahim Bouhdioui. Oui, oui, c'était Abdelrahim Bouhdioui. Il y avait un autre caméraman qui s'est joint à nous, Aziz Azdo. Et il y avait Chouir qui assurait Ali Chouir qui assurait la transmission. Et donc on est arrivé à فاش وصلنا بالطياره الفوق تنقول لسميتو لو بيلوت est-ce que c'est possible de nous faire واحد لو تور قبل ما تهبط المطار باش ناخذوا لي زيماج حنايا من الفوق. اي دونك ليماج كانت باينه تيبان لك لا تراس داك Il y a l'effondrement des. اه وي بحال واحد لارك تيبان لك هاكا متراسي في توتو لون ديال داك لارك تيبان لك داكشي كله مرياب. اون ابري لي زيماج ايريان غير هبطنا ما عنديش لي مويان دو ترونسبور باش نمشي لامزورن من المطار نمشي لامزورن لان هي اللي كانت مضره بزاف. الوغ لقيت واحد مول الطاكسي غون طاكسي مسكين جالس مناعس في وسط الطاكسي نتاعو مشيت تندق عليه دار فيها قال لي شنو قلت له واش انت قال لك اودي انا راه حصلت هنايا انا راه من الناظور ولكن راه جيت لهنايا جبت لي كورسه بقيت حاصل هنايا وراه ما يمكن لي مع نعست هنايا انا في الطاكسي نتاعو. قلت له واش فيك ما تخدم قال لي فاش غادي نخدم راه ما كاين حتى شي ما كايناش الخدمه دابا راه ما كاينش حتى فين تمشي. قلت له لا تخدم معايا بون فوالا تفاهمت معاه لا جورني قلت له فوالا Les frais de production, absolument. وي قلت له واش يمكن لك وي هزنا دانا الامزرون نا كومونسي ا ترافاي on a commencé à tourner j'étais là j'ai bon نسيت واحد Bon, الساعه il y aurait beaucoup à raconter parce que je vois en plus tu en parles ouais. encore avec beaucoup d'émotion. Ça fait 16 ans quand même. Ouais. Et c'est encore très présent. Moi, je voudrais que tu تحكي لنا على ديك اللحظه اللي انتو كتصوروا عبد الرحيم بوحديوي donc qui est JRI caméraman et qu'on salue d'ailleurs d'ici Oui. Donc, grand caméraman de 2M. Il tourne عبد الرحيم quand عبد الرحيم monsieur عبد الرحيم parce qu'il a une voix grave. Alors واش كانت الجمعه يمكن ياك على ما قالت لي l'oreillette. Oui, oui, c'était un vendredi. Ah, bien, l'oreillette, t'es bien informé. Et ouais, moi, كتصوروا شنو وقع؟ كنصوروا جيتي اون ديريكت في لو جي تي ديال الوحده العرب مع هشام الغرفاوي كي اسيوري لا بريزونطاسيون حيت جاي يقدم في بلاصتك. وي هو اللي كان عنده لو ديريكت. جيتي اون ديريكت جافي داك لو تيليفون ساتيليتير على ليبوك بواحد لونتين كبير نتاعو سي باسكو يافي با د ريزو ديك الساعه كانوا طاحوا لي بيلون ديال لي ريزو ديال لي زوبيراتور. اي دونك اون افي كان عند لا ترانسميسيون واحد لو تيليفون ساتيليتير هو اللي ديتو معايا خدام به. انا واقف جالس تنتصنت له جي في مون بروميير باساج وجالس تنتصنت له جاتون لان il avait un invité aussi. Moi j'étais sur l'écran عنده il parlait avec l'invité et à un certain moment انا واقف هكا حتى تنحس بالارض اللي كتهز تحت مني فهمتي سي كوم ان ماتلا عامر بالماء شتي لو موفمون دو روتاسيون ما تتعرفوش et tu entends le son ديال الزنزال والله الا بحال شي رحه كبيره صافي درت ديك ديالها بيان سور الخلعه انا خرجت فورسيمون كنقول اللهم صل عليك رسول الله. الله هادشي اللي خرج ليا لان سيتي دوفون موا كان واحد الجامع كيبانوا لي الناس خارجين منه تيجروا تيقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله قطعوا صلاتهم وخارجين. اي دايوغ مات واحد السيد تما في ديك الساعه هذيك طاح عليه واحد لو بو ديال واحد لو بالكون وهذا السيد اللي لا كان بقى بوحدو من واحد من 3 فامي اللي كانوا تما وكانوا مازال تيجبدوا خدامين وكانوا اللي جبدوه من لي مور الله يرحمهم جميعا كانوا اللي جبدوه هو اللي تيجي تيقول لهم لو نون تاعو بحيث عارف كون هو يكوني هذوك كلهم ومسكين وتيجيبوا داك لي زافير ديالهم اللي تيلقاوهم غادي تيحطوهم حدا وكان جالس في واحد البلاصه تحت هذاك لو بالكون
فاش وقع مسكين داك الشيء لا ريبليك طاح تاعت عليه عليك. هذاك اللي توي ديك الساعه. والله. دونك دونك فاش حسيت بداك الشيء كنقول اللهم صل عليك يا رسول الله، يعني مشيت من الكاميرا، حيت الكاميرا براسها راه اللي تيشوفوا ديك اللقطه الكاميرا براسها قادير ديك ديالها واخا سور لو تريبيي ديالها. اي دونك واحد الساعه تنشوف تنقول اودي راه جيتي اون ديريكت، عاود خصني نرجع. رجعت وتيقول لي عبد الرحيم بوحدي تيقول لي وقف مقاد وقف مقاد. قلت له اودي راه الخلعه راه وي عرفتي شنو هي جو سوفل. et il faut Et j'ai continué le duplex en racontant le duplex, en ce qui s'est racontant passé. ce qui s'est passé et tout. Et les anecdotes, j'étais le seul journaliste au début. Pendant 24 heures, j'étais la seule source d'information. Et donc, même pour les télévisions internationales ou les chaînes, Canaux, il demandait les images, il demandait à ce que je passe avec eux en duplex. Et بزاف من فرنسا دزت مع PPDA donc في le journal de 20 Ah heures. tiens, ما شفتكش باسكو كنت في فرنسا، j'ai regardé les infos ولكني ما بنتيش ليا comme quoi le monde est petit. غادي تكون لان دزت في TF1 دزت France 2 France 2 et France 3 Oui, des chaînes russes, des chaînes arabes. Alors justement, tu me donnes la transition, Salah Eddine, parce qu'on a encore beaucoup de choses à évoquer. وما غناخذلكش من وقتك لان راك باقي في دوزام، حيت عقلت الباك جراوند اللي عندك من موراك. اييه انت كتخدم هنا. Tu es où là? Tu travailles ici. Je leur montre là où tu travailles, où tu confectionnes ton. Mais justement, tu es au deuxième. Hein? Tu es au deuxième. Troisième. Non. Ah, tu es au troisième. Il est derrière, là où vous faites le montage. Le montage de Continental. Merci pour la visite guidée. Écoute Salah Eddine et dis-moi ce que ça t'évoque. Oui. Rasputin. علاش؟ راسبوتين راه ماشي الراس ديال بوتين، الرئيس اللي كاين. لا بكل احترام لان هذا راسبوتين كان شخصيه عجيبه وغريبه في التاريخ ديال روسيا، وهذا عشر اخر القياصره الروس مع بدايه القرن العشرين. انا عارف عزيز عليك التاريخ، قالت لي لغيات راك مجهد في التاريخ ونوطامون في التاريخ ديال المكناس، لان كمكناسي حافظ التاريخ ديال المكناس. ولكن افكتيفمون الموسيقى باش نذكروا روسيا فين قريتي؟ علاش مشيتي تقرا الصحافه في روسيا وماشي في موسكو 800 كيلومتر جنوب موسكو؟ سميتو روسيا لان j'ai eu une bourse après la licence, j'ai eu une bourse de UNESCO ومشيت بهاد لا بورس هادي، مشيت باش نقرا تما pour faire mon 3e cycle. مشيت سيتي اون اكسبيريونس. انا ما عمرني كنت نتصور بانني غادي نمشي لروسيا، فهمتي؟ كنت نقول الا عطاوني لا بورس غادي يعطيوها لي في شي دوله عربيه ولا في شي، ولكن قلت فيها خير، جو في y aller, je vais voir. فاش مشيت تفاجأت بأوتر شوز. سي اون اوتر كولتور، حضاره عريقه قديمه جدا، واحد المستوى ثقافي من السلام مع الاميه من القرن 19، نهايه القرن 19 1885. سلام مع الاميه، الناس قاريين، الناس مسكولين. لقيت جي فيو كتلاقى مع دي بري نوبل، كتشوفهم تتهضر معاه، واحد التواضع، واحد زعما اش نقول لك. تعلمت اللغه الروسيه بواحد السهوله في وقت قصير. علاش؟ لان كنت تنقرا، كنت ندير لينغويستيك، دونك سا ما فاسيليتي لابرونتيساج ديال لي لونغ، فهمتي؟ دونك وهذا الشيء اللي خلاني باش نمشي لروسيا. مشيت لروسيا بدايه في موسكو، مشيت لفارونيج ومن بعد رجعت لموسكو. هذه المدينه هذه ديال فارونيج
غير للتذكير فهي من اجمل المدن اللي كاينه في من اجمل المدن اللي كاينه في روسيا. وهذه المدينه اسسها بيير لو غران، سميتو بيوتر بيرفي الاول. فهذا اللي كان اللي دار اللي اسس البحريه العسكريه في ذاك الوقت هذاك، ودار واحد الاسطول، واحد لافلوت قدها قد الخلا اللي مشى حارب فيها لي فيكينغ، ومشى حارب بها في الحرب التركيه الروسيه والى غير ذلك. فهذه المدينه هذه اسسوها علاش؟ باش يصاوبها، باش حيت فيها دايز فيها الفولغا، النهر ديال الفولغا. وي ديال الفولغا سي ايمونس بحال البحر، وفيها واحد لو باسان اللي تيصلاح باش يصاوبوا لي باطو. فيها واحد الشجر تيسميوه بيريوزا طويل، ولان تيصلاح باش يصاوبوا لي باطو ما تيجيوش مقطعين طرف تيجي الطرف ديالها طويل وسي بليابل اي تو. دونك هبطت جميع لي ماسون ديال وهاد لي تكنيسيان دو كونستركسيون ديال لي فلوت نافال، هبطهم لتما باش يبقاو له لتما. الى شوازي لي بيل في ديال لا روسي على ليبوك وزوجهم بهم باش يبقاو تما. الوغ ولاو تيقولوا لك بان لا بوتي لا روسي، لا بوتي جايه من كل مجموعه اللي فين كنتي كتقرا. Alors ce que me dit Lauriette, c'est que quand tu étais donc dans cette ville russe, توحشتي التقاليد ديال البلاد ديال المغرب، لان بقيتي تما واحد 5 سنين ياك؟ 4 سنين. 4 سنين وكنتي كطيب. ما تخبريش انك كتعرف تطيب مزيان؟ انا ديما كنت تنطيب ومازال تنطيب، مازال عزيز عليا الطياب. انا هنايا تنجيب ديما ماكلتي من اللي بدا الكونفينمون وبدا هادشي، فالريستو شدات ولفت تنجيب ديما دو ساكادو فيه الاورديناتور وفيه الوسائل ديالي وكتبه، وساكادو فيه لي طاس ديال الماكله ديالي وهذه باش كناكل هنايا. انا ما كنعرفش واحدين، انا ما كنعرفش نطيب. غدا ان شاء الله جيب الزايد باش نتغدى معاك. عافاك مرحبا. وي راه ديما انا نعرف الخيمه الكبيره. كل نهار اجي مرحبا بك السي وادي. الله يحفظ. لا غير غدا ان شاء الله، غير غدا ان شاء الله. صلاح الدين، لغيات كتقول لي بان ما عرفت واش بحيت كنتي كطيب ولا لا، ولكني واحد النهار تجرحتي في يدك وتفرض عليك باش تمشي في نص الليل للسبيطار، وكان البرد. واحد السيد داك للسبيطار في نص الليل، بقيتو كتسناو يفوزي شحال moins 16 moins 15 moins 16 بلوس سيتي انا مازال واقع اياه، لان سيتي اون سول فوا اللي وقع لي فيها هذا المستوى. وهذا السيد اللي داك من بعد مرض فيها 10 ايام. رينا وادي اتيا تي سورس. راه منك تعلمت. دونك وي هذه وي كنت طحت على الدجاج في يديا وتحلوا لي يديا بجوج لي دو مان، و سيتي بريسك مينوي فاش وقع هذا الشيء هذا. وكان لان ذاك النهار هذاك جي انفيتي لي جون غادي يكونوا عندي مي زامي سي في لا شامبر ديتوديون. وي في الاستوديو اللي كان عندنا في لا سيتي. وعرض على بزاف ديال الناس، اي لا بلوبار سي دي ماروكان. هادو كانوا صحابي، كاين اللي جاو من مدينات وحدين اخرين كانوا معنا كانوا تما. المهم جايين قلنا حيت غير اونتر بارونتيز جو فوزي دي زيميسيون دو راديو، غير كترشق لي كنت ناخذ لو ماتوس من l'université et je faisais ça. J'invitais mes invités, c'était des Marocains, et on faisait une soirée où اللي فيها الطبخ، فيها الغناء، فيها on parle على القرايه، تنهضروا على لي زيموسيون. وفي الاخير كنت كان انريجستري هذا الشيء هذا، وكل واحد كان تياخذ لا كاسيت اي لونفويي بار بوست لي فامي ديالهم. كانوا تيصيفطوا هذيك ديك الجلسه اللي تنسجلوها. الوغ دابا ربما صلاح الدين غير غنقاطعك 10 ثواني، لان راه كاينين اللي كيسمعوا لينا دابا ما عارفين شنو هي اون كاسيت. الوغ كاسيت راه كانت تقريبا قد البورتابل، وكنا كنسجلوا فيها الصوت.
ايوا راه شحال من واحد اللي وي عنده وي دابا اللي عنده دابا وي 20 عام ولا لي 25 عام راه ما جينيراسيون عارفش ديال الكاسيت دابا شنو ما هي صاحبي. تيفهموش شنو هي الكاسيت وفيها السينتا المهم لداخل. غير باش وقت يعرفوا الا علاش طبعات كنهضروا. تنسوديوها بالبريكه تسودي هي ولا بالصاق ولا ولا بالسكوتش. بالصاق، اي والدورات دونك بالشيلو. اي Et دونك donc, مشينا للطبيب. Il y avait un ami, un collègue. Il était là. Il y avait aussi un ami, un collègue اللي كاين في فليرتام qui s'appelle Gilzim. وي Il y avait aussi un ami اللي راه دابا il est en Italie. Il est installé à Venise. Il a son projet à lui et tout, ça fait longtemps, qui s'appelle Bouamar Moula Akba. Et donc, فاش شافوا داك الشيء هذاك اديب قلزيم ملي شاف ميما كيفاش تحلوا طاح سخف. il a horreur de voir le sang. Et donc طاح ايوا شكون اللي هزك وداك للسبيطار؟ وي حسن لوحمادي. جات لومبيلونس، لا مشى معايا في لومبيلونس، لان في لومبيلونس قال لك يمشيو معايا دو بيرسون، مشى معايا هو ومشى معايا مولا عكبه. حسن لوحمادي notre collègue à Deuxem que oui, le grand Hassan connaît avec ses reportages légendaires. le chanteur. لا بلاتي لو شونتور بلاتي باسكو انت دابا كتلوح ليه الكره. انا راجع لا ماشي لا هو كان دونك حسن لوحمادي هو اللي كان شونتور تما في روسيا. انا المهم انا شوف موا جي مي سورس اي جي مون اورييت. وي لا راك tu es bien informé، ما غاديش نقدر نهضر معاك. اي دونك مشى معايا، عرفتي وكان البرد، سيتي موان 24، سيتي موان 24 و ils m'ont cousu بلا sans anesthésie. وقالوا لي باش نرجع لو لوندوما لان كان عندي هاد لو بوس هذا il était coupé من لي لين تاعو من التحت، ولو طوندون خدا بزاف ديال الوقت باش يرجعوا. وقالوا لي خصني نرجع ديسي 24 heures. ils vont voir الا بدات ترجع peu de sensibilité الصباح غادي يبقى، sinon ils vont l'amputer. ايوا وفاش خرجنا من تما باش نرجعوا، لان داونا في لومبيلونس، فاش خرجنا ما لقيناش نرجعوا. Et c'était presque 2 heures du matin ou 3 heures du matin. Donc وحنايا خارجين واقفين في داك البرد، وحسن داك الزربه خرج بلا ما يدير حتى حاجه على راسو، وخارج ما لابس شي حتى مزيان. دونك وعلى كتافو حتى هما، لان يلا خارج خارج مرض مسكين، مرض لا والله العظيم، مرض من مور داك الشيء، قالت لي لغيات هذا مده واحد المده باش اللي مرض فيها من مور هذا الشيء. جو لو ريميرسي انفينيمون. دايوغ انا واخا تيتقلق عليا ولا تنتقلق، ما عمرني كنتقلق عليه، فهمتي، مي لانه عزيز عليا. جي جامي اوبليي سكي لا في. اي سي ريسيبروك، راه حتى هو عزيز عليه. جو بو ياك ما هو اللي معاك في لوريات، ما نقدرش نقول. المهم لغيات. داكور. صراحه الدين هضرتي على الغناء، غنسمع لك شي واحد اللقطه غتعلق عليها. كل المليحه الله صباح فخري. كل المليحه الله. كل المليحه في القمار الاسود ماذا فعلتي بنفسك وانت شوف تفرجتي بوحدك كتقول لي ما كتعرفنيش قبيله. لا يلا انا كيعجبني نسمع. شوف كيعجبني نسمع. الو بعدا قول لنا شكون اللي سمعنا. الموشحات تيعجبني نسمع الموشحات. دابا دوزتي لي صباح فخري. راه دخل الكينيز.
دار اطول اغنيه les musiciens changeaient et lui restait en train de chanter. Ah oui, تدخل الجينيز باطول اغنيه، وتبارك الله عطى واحد الصوت وكيعجبني. علاش؟ لان مكناس معروفه بالملحون، معروفه بالاندلسي، ومعروفه حتى بالاغنيه الامازيغيه الاطلسيه، لان جات قريبه الجبال ديال الاطلس المتوسط، قراب لمنطقه الحجاب، خنيفره، ازرو، وانت يا غالي البهالي مدوا لوتر كوتي، لان سيت زون لا. دابا تجبد لي البهالي، كنت غادي نجبدها لك واخويا. لا عارف اللي كاين انت يا. المهم انا غير المهم 100 كيلومتر على البهاليل، فوقاش ما كانش شي فرصه c'est pas ديال beaucoup, البهاليل كنقولها ما عندي ما ندير. c'est le même bassin, on est C'est le du même même bassin. bassin. دونك انا ملي تعرفت عليك وملي ولينا اصدقاء في القناه، ديما كتدخل كتغني. وي كيما كانت الظروف، يقدر يكون كلشي مقلق ولا تكون مقلق صافي كتقلبها غنى. منين جاك هذا الحب في الغنى؟ وحتى في روسيا على ما كتقول لي لغيات كنتي كتغني مع نوتامون الطلبه المغاربه. وي والسهرات الغنى تلقى فيه تيعجبني ندندن شي مرات مع راسي، نكون غادي في الطوموبيل ندندن، شي مرات تنكون جالس بوحدي تسمع تفكر شي اغنيه تنبدا ندندن بها ونغنيها لراسي. بون ماشي بحال حسن لوحمادي. حسن لوحمادي نعطيك لو سكوب. حسن لوحمادي خرج كان تيغني بالفرنساويه وكان تيغني بالروسيه، وصاوب دي شونسون اللي هما ديالو، وغنيت معاه في الكورال، وغنيت انا معاه في الكورال. انا درت له الكورال باغمي دوتر. وداز في لا 4 شين روس، وصاوبوا له ان كليب، صاوبوا له لو كليب ديالو. وديك الساعه كانت هذيك ال 4 شين سيتي اون شين جون de jeunesse, ou فهمتي شنو. وكانوا il passait beaucoup de jeunes artistes, de jeunes talents في la musique وهذه. وكانت واحد ليميسيون كدوز وكانوا جاو اختاروا وتصاوبوا له الكليب، لان دار واحد لا شونسون سميتها جون في aux cheveux longs, jeune fille aux yeux marrons, elle voit les choses pas comme les autres. Il y a des dossiers qui tombent là, il y a des dossiers qui tombent. Ah oui. مشيتوا تقراو الصحافه كنتوا غترجعوا مغنيين؟ نو نقول لك واحد القضيه. كان معنا واحد ماتنون سي ان دونتيست تبارك الله عليه، سي ان دونتيست مزيان حيت عندهم الدونتير تما تيقراو مزيان. وهذا il était le musicien اللي كان تيعزف على كل شيء، فهمتي، لورغ لاغمون اللي عطيتيه كل شيء كان تيعزف فيه. مغربي؟ وي سي ان ماروكان من وجده. مشات لي السميه ديالو دابا نتفكرها. مي تبارك الله عليه. كاين ان شيروجيان اللي كاين في المحمديه اللي سميتو امير. هذا كان حتى هو كان معنا. هذا كان تيضرب التربوكه، هذا كان عزيز على الايقاع، فهمتي. اي دونك j'étais le leader des Marocains, les étudiants marocains اللي كانوا تما. et donc j'avais des responsabilités à faire, c'est-à-dire اللي كان عنده مشكل اللي كان هادي. donc la représentation ديال les étudiants en Russie, j'étais le leader تما. et donc وكانت جاتني l'idée ديال غادي نديروا اسبوع المغرب في روسيا. درنا اسبوع المغرب في روسيا، تعاونت معنا السفاره وتعاونت معنا الخارجيه، وداك الشيء كان ايمونس عرفتي. وعرضنا على الطلبه اللي كاينين في روسيا تقريبا كاملين، ودرنا دي سميتو دي كوميتي ديال وغنيتوا في المناسبات ديبرجمون اي دو تو. وسالينا هاد المانيفستاسيون سالينا avec un grand spectacle où il y avait l'ambassadeur, il y avait le gouverneur, il y avait un ministre, je sais pas de quoi, il y avait beaucoup de et c'était vrai. وهاد الشيء كله مغربي.
Et donc, on a préparé, il y avait les préparatifs, les répétitions, les groupes, الموسيقى, شكون اللي غادي يغني. On a fait un conducteur magnifique. مازال عندي les cassettes et en VHS. Hein. Alors, VHS, ça, on ما expliquera, تعرفوش on expliquera la semaine prochaine VHS شنو هي. Ouais. Et donc, voilà. Et vous avez chanté à cette occasion. Maintenant? لا في ديك في المناسبه ديال Oui, oui, oui. Ah oui, j'ai présenté, j'ai présenté la soirée. Et en plus de ça, j'ai chanté. J'ai chanté avec le groupe غنيت الملحون. لان الملحون ديال مدينتي وجبنا الجلالب والطرابيش وكل شيء وداك الشيء زعما والله ما تقولي لا جوق ديال الملحون ديال المهم بحال في المغرب وصافي. قول لي صلاح الدين لوريات مو دي قبيله tu parlais de la cuisine. بون كتعرف تطيب اوكي تيقناك ولكن بلاتي قالت لي لوريات واحد النهار كنتو غتخنقوا وبحيث انت واحد السيد حيت كنتو غطيبوا بولفاف كان العيد الكبير وي وعمرت الدار بالدخان يا واش كتعرف تطيب ولا ما كتعرفش تطيب؟ انا عرفت دابا هذا عرفته صافي قلتي لي كنا نتخنقوا ندخنوا العيد الكبير حتى هي وقعت مره واحده عرفته مباشره هشام الغرفاوي هذا عرفته اللي داز قبل منك هاد الليله وي جا عندي هشام الغرفاوي في العيد جو باسي العيد تو سول ديك الساعه وجو ترافايي ساليت مشيت قلت له فاش سالينا كنا خدامين انا وياه في لو ميم شيفت المهم غير سالينا لوحده الله قلت له غادي تمشي معايا للدار لان بلا ما تمشي حتى لداركم غادي تمشي معايا باش نصاوبوا بولفاف راه خليت داك الشيء ديال بولفاف وخليت هذه منزل مشيت صاوبت العافيه ديال المجمر وكل شيء ايوا وجينا جالسين انا ما درتش بحال اللي تيديروا الناس لا بلوبار تيخرجوا الجيت باب الدار وداك الشيء ولا تيطلعوا للسطاح انت داير المجمر في الدار الكوزينه خرجتو على برا تزند وملي زند جبتو داك الجمر حمر وهذه وجدت داك الشيء داك السفافد ودرت هذا الشيء ايوا غير نزلتو مع تعرف بولفاف داك الشحمه ديالو فاش هبط وي اون بليس دو سا ان اكستراكتور كان عندي ان اكستراكتور راكب في لا كويزين تيخرج الزنقه طلقت شتي داك الاكستراكتور وداك الشيء مسكينه ما قدرش على داك الدخاخ اللي طلعت ما بقاش تيبان ليه هشام الغرفاوي ما بقيتش نشوفو بدينا تنكعبو هزينا داك الشيء كامل خرجنا به على برا حلينا الشراجم وي بون مهم هذا نقولوا سي اون ايرور دو جونيس ما رديتوش البال مع بولفاف مع المجمر. قول لي يا صلاح الدين الفرقه اللي عزيزه عليك في الكره لان اللي خصنا الكوديم هو قبل ما تقدم اسئله كورونا كنت رئيس التحرير في القسم ديال الرياضه وي حيت عندك خبره في الرياضات tu es très investi notamment في الكره والكوديم هي الفرقه ديال مكناس هي افضل فرقه عندك ماشي افضل فرقه هي راه ماشي افضل فرقه لاننا راه حنا دابا في التروازيام ديفيزيون ولكن الكوديم عندها تاريخ فهمتي سي مون كلوب دو كور فهمتي انا كوديمي جافي ما ليسونس ديال الكوديم خديتها في الفولي جو فوزي لو تايكواندو في الكوديم ديال تايكواندو et donc et mon oncle elle était l'avant-centre ديال الكوديم في ليبوك juste après حميد دوش هو كان تلعب مع حميد دوش il était remplaçant. Ton oncle c'est le même qui t'a donné le goût de la lecture, du savoir, de la découverte. Oui. Lui aussi. Il y a une figure à Meknès. Oui, c'est à Meknès et donc. L'ism diallo.
احمد الحبيب بن المهدي، الحاج احمد الحبيب بن المهدي هو هو الخال ديالي. امين. فهو اللي هذا الشيء الحب بعد هذا الرياضه بلاتي، ولكن جمع. لغيات صلاح الدين، لغيات كتقول لي اوكي الكوديان، كتقول الكوديان بحيث مكناشي ايتترا، مي عندك واحد الحب ولا ما عرف كيفاش نقدروا نسميوه، ودادي. لا هذاك ولدي، هذاك ولدي كريم. ما عرفت انا حيت ولدي on me dit كريم ملي كتكون الوداد، لا ملي لا لا كتكون ملي الوداد دار 5 رابحه، ملي كتكون شوف. الوداد رابحه ديما كتكون فرحان، وملي كتكون خاسره كتدافع عليها، نو وديما نو نو كدير نو منافسه بالعكس، مع الرجاء. بالعكس ملي كتكون الوداد رابحه تنكون فرحان، ملي كتكون الرجاء رابحه تنكون فرحان، ملي كيكون الجيش رابح تنكون فرحان. هادو غير ما غاديش يتواجهوا مع الكوديم، ما كيلعبوش دابا مع الكوديم مازال، ولكن ملي كانت تكون الا كانت لعبه معاهم الكوديم راه والله ما غادي نفرح لهم ولا نفرح لشي واحد فيهم. بون ليستوار لانيكدوت، لان كاينين لي بوبلياو اون فوتو في مركب بن جلون لا سونترين، حيت تما كاينه ليكول ديال الوداد. هذيك ليكول ديال الوداد انا فاش بغا ولدي يلعب الكره الاج دو 5 ans دار لي حريق الراس. بيان سور توا اوسي جيماجين تو الموند كيوصلوا لواحد لاج تيقول لك بغيت نلعب الكره، بغيت نولي رونالدو، بغيت نولي ميسي، فهمتي. دونك تو لوي في، قلت له كان خصني ندير اون ايكول دو فوتبول، ديتو فاش ما ديتوش الوداد، ماشي انا ديتو الوداد، ديتو دورتو على 4 ديال لي زيكول. شكون هما؟ بديت ملي كانت قريبه هنايا في عين السبع ديال الطاس، من مشينا من الطاس مشيت للوازيس، كاينين تما 3 زيكول اللي كانت ديال الرجاء وقدام الوداد. مشينا للرجاء هي الاولى، ديتو ودخلنا وشاف وكل شيء. خرجنا من تما ديتو ليطوال كو شكون بيان، ومن ليطوال مشينا للوداد. باش مشينا للوداد هو غير دخل الوداد وشاف هضر، مشينا شفنا واحد السيد الله يرحمه ابو علي الله يرحمه عاد مات، سي ان غران جوور ودادي دو ليكيب ناسيونال، اي سوكوبي بلادمينستراسيون ديال ليكول. اي دونك جا جلستي هضر معاه وتيتكلم معاه، لويا مونطري شنو كاين وهادي. فاش خرجنا دونك ما قيتوش، فاش مشينا قلت له الو، قال لي تو سي، قال لي توا بابا طون ايكيب راه هي الكوديم كيلبسوا لو روج اي بلون، اي دونك moi j'ai choisi الوداد. قلت له ولكن pourquoi tu as choisi الوداد؟ قال لي j'ai choisi الوداد لان j'aime bien la couleur rouge. دونك قلت له واش بغيتي نقيدك في الوداد؟ راه الرجاء حتى لا كولور فيرت راه زوينه، بغيتي تمشي ليطوال كان عندهم لورانج ولا ما سميتو ولا هادي. قال لي نو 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 انا بغيت تما، بغيت نمشي للوداد. اي دونك جو لي انسكري في الوداد. هذيك التصويره اللي خرجوا ذاك النهار كان نهار الحد، وكانوا داروا واحد المانيفيستاسيون لا او لي بارون هما اللي تيجيو il coachait une équipe، ماشي ليكيب اللي فيها ولدو، لان نفرقوهم لدي زيكيب، كل واحد غادي يكوتشي اون équipe. et donc j'étais là autant que coach ديال اون اوتر équipe ديال داك لي بيبي ولا لي بنجامين دوك الصغار وهادي. et c'est là où ils m'ont pris en photo. et d'ailleurs la photo tu trouveras pas de photo، يمكن تلقاني لابس التوني ديال الكوديم، ولكن ما عمرك غادي تلقاني لابس شي توني واحد اخر غير لا توني ديال الكوديم ولا من غير المغرب ديال مدريد. انا هذه هي اللي نقول لك، هي مدريديستا في الدم. ما ويلي غتجبد لينا سوق اخر صلاح الدين ودير ساعه وثلث، وحنا كنتحاوروا معك وما سخيناش بك، ولكن غنقربوا للنهايه ديال هذا الحوار وديال هذا البرنامج، ونخليك تدخل بحالك باسكو تي اونكور ا دوزيام. السؤال اللي ديما كيطرحوه ليا وبغيت نطرحه لك انا تقدمت لي الفرصه باش نطرحه لك، علاش حبستي التقديم ديال الاخبار؟ tu sais après toi tu as fait beaucoup plus que moi j'ai fait 12 ans, toi tu es شحال 17 18 عام اكثر 20 ans
20 ans. Waouh. 20 ans de présentation du JT, et donc ça devient un peu épuisant. Ouais, et donc le quotidien, ça use. واخا انا عاوتاني رجعت le quotidien plus que هادشي plus que داكشي اللي كنت نديرو. Et d'ailleurs c'est ce qui m'aide maintenant à surmonter les difficultés وباش نبقى شاد ونبقى كاينين بزاف الناس تيسولوا. وي tu as raison, راه تيسولوا الناس علاش ما بقيتيش تدير ما الخبر. بقيتش كدير الاخبار. هاي Et donc, il a fallu que je change, trouver un autre challenge. Tu sais que la présentation du JT, راك انت دوزتي تبارك الله فيها خير الله. Donc, راك تعرفها شنو هي. راه كل présentation ديال لو جورنال بحال الا لعبتي ان دوبل ماتش دو 90 minutes. راك تخرج فيدي. ولا وراه كاين اللي تيحسبوا كنجيو تما تجي مزواق مصاوب محسن لاباس اليز وكتدخل كيقول لك اجي معايا اش تمشي انت عندك الاخبار ديال 21 هو واقيلا كتمشي مع 20h30 ياك تكون تما وكتجلس وكتلقى كلشي مكتوب وكتسجل وتخرج بحال. Alors, petit problème de connexion. On va retrouver Salah Eddine. وللمليحة في الخمار الأسود يا ليل ماذا فعلتي؟ Petit problème de connexion avec Salah Eddine Romari. On va le retrouver dans un instant. A priori, si tout va bien. قد كان شمر للصلاة كان شمر للصلاة. Alors, on va tenter une dernière fois. Sinon, on va couper et on va se retrouver tout de suite avec Salah. Il est revenu. Salah Eddine. Désolé. C'est pas grave, ça arrive. J'ai pas vu que mon téléphone s'est déchargé et donc voilà. C'est bon, t'as mis le chargeur? Tu as mis le chargeur, ça va? Oui. Super. Donc tu me disais effectivement, الناس كيحسبهم كتجي كتجلس وتقرا داك الشيء مكتوب ومقاد وتمشي بحالك عندك نص ساعه ديال الخدمه في النهار بالنسبه للتقديم ديال الاخبار. Toi, tu le sais pertinemment. La préparation. شحال من مرة نتايا tu commences, tu fais le premier jet وياك وتكتب وكتجلس تدير لي زيكوتور ديالك. واحد القضية اللي كانت تعجبني فيك زوينة وكنت نقول لك ما راه نهار ما تكون شيء تيكون عندي انا هذا المشكل هذا. سي لا راديو. Tu aimes bien écouter la radio En permanence. En permanence, tu travailles, tu écoutes la radio, tu dis ah oui, toujours dans ton PC كاين طلقه بشويه وهذه كنت نجلس حداك وكنبدا كيعجبني نجلس نتصنت وكنتي كتعيا تدير الكرسي وتتعاس شحال من مره تنجي. صلاح الدين جينا نهضروا عليك اصاحبي ماشي عليا انا وباقي كان نعاس. هادشي اللي تنقول لك راه بحال الا تنهضر على
Par contre, remets ton écouteur ou la marque parce que je t'entends plus très bien. Et là, tu Voilà, m'entends? là c'est très bien. Ça, là c'est bon. Effectivement, je suis un grand adepte de la sieste. Ouais. Et effectivement, dans le bureau des journalistes, y a Rita Saha qui est morte de rire parce qu'elle fait partie des personnes qui venaient Ah oui, souvent elle est là. m'embêter. Elle est en train de regarder. Là. Ah oui. Aujourd'hui, il est passé Shtiha, le journal. Là, Tu mais l'as je vu? tâche. Ah, il a Là, fait qu'est-ce sa qu'elle a fait? chronique. Oh, yo, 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 yo. C'était magnifique. Chronique culturelle ou la chronique ou la chronique TikTok ولا ونقولوا للناس يمشيو نقولوا لا ماشي تيك توك ماشي داك لا هذاك الشيء الاكسل ها Ah là, là, elle est magnifique. اه وي سي لو سولي عندنا هنايا ديال لو غير ديال وي عندها الشدان عندها Le soleil ou الرعد, les deux. والرعد وي حراقيه. Donc, pourquoi est-ce que tu as arrêté le journal finalement? Tu m'as pas encore répondu précisément. J'ai arrêté le journal لان عييت من le journal je donnais plus rien فهمتي j'ajoutais rien du tout ما كنحش بان تنعطي الاضافه المرجوه هو سي وي انا كنت زعما كان عاجبني انني داك لو ترافاي اللي تنديرو ولكن واحد الساعه صافي تتقول Forcément, qui connaît. شوز اي كتقول لان سي دوماج الا ما كنتش غادي ندير حاجه واحده اخرى اي لا شين نو فا با بروفيتي من بزاف ديال الحوايج واحده اخرى اي دونك اون ما سوليسيتي فهمتي m'a proposé de prendre le service sport et tu sais pourquoi. Et donc, avec les droits et tout, et les droits d'image et tout, le sport, il a fallu trouver un nouveau souffle, rajeunir le service le sport et tout. Et donc, j'ai accepté ce challenge, c'est parce que, premièrement, عندي داك تعجبني لو دومين ديال السبور اي دايوغ انا بديت الصحافه ديالي وانا مازال تنقرا هنا فاش بديت في الصحافه بديت تنكتب في الرياض كنت تنكتب واحد العمود سميتو بروح رياضيه كنت تنكتبو وكنت تنكتب وكنت مراسل ديال جريده العالم على ليبوك وكذلك كنت نكتب في الجريده ديال مكناس اكسبريس اللي كنت درتها انا والخال ديالي سي ان جورنال دو لا ريجيون وسميتو دونك لو سبور ماشي شي حاجه اللي جديده بالنسبه ايه بالشارع عرفنا بلي effectivement عندك خبره وعندك حب فاش جيت لو سبور j'ai trouvé un autre صلاح الدين mais خارج الكاميرا ماشي devant la caméra mais derrière la caméra il a fallu rajeunir donc on a fait des recrutements de jeunes journalistes le sport on a essayé de changer بدلنا la manière باش نخدموا الطريقه باش نخدموا comment on traite le sport كيفاش كونتورني هذه المساله هذه ديال لي droits personne ما غادي يقول لك oui ما عندكش la transmission du match les gens le regardent mais c'est la manière de traiter l'info ديال l'après-match de l'avant-match ah oui il y a d'autres sports اللي يمكن لك تهضر عليهم et donc c'est ce qu'on a fait حتى جات كورونا فاش جات justement alors justement l'oreillette me dit que بلي جات كورونا donc حبست الرياضه كل شيء les rencontres sportives, il n'y avait plus d'activité finalement, il n'y avait plus d'actualité. Ouais. Et par rapport, pour rejoindre d'ailleurs un point que tu soulèves qui est très pertinent, il y a toujours du nouveau. سيدي راه كاين اللي متابعنا من الاردن من الاردن هادو الناس ديالك شرات 90% ديال الناس اللي حاضرين معنا راه ديالك صلاح الدين دونك وي il y a de l'Algérie. Bien sûr, forcément, ça c'est tout l'avantage des réseaux sociaux. صلاح الدين بالنسبه للطريقه اللي باش الواحد يتحدث على الرياضه بحال دابا بلي حبس كل شيء مع كورونا l'équipe l'un des grands quotidiens sportifs mondiaux qui est français بقاو
كينشروا دوك الجريده مهما ما بقات لا كره ولا رياضه اخرى. انت في هذه الظروف هذه كتقول لي لغيات، انت اللي اقترحتي باش يدوز هذا البرنامج ديال اسئله كورونا. منين جاتك الفكره وعلاش يعني اقترحتي هذا المشروع هذا؟ اقترحت هذا المساله هذه في واحد الاجتماع كان تيكون عندنا كل نهار ديال نهار الاثنين ديال رؤساء التحرير. راك تحضر معنا فيه نتايا. هاد داك لا ريونيون كنت قدمت نهار الاثنين الاخبار استثناء، لان عيطوا لي باش نجي نقدم واحد النهار. جيت قدمت ذاك النهار. فاش مشينا لا ريونيون قال لك وي مزيان. والله انت يا صاحبي مشيتي علينا من الاخبار، انت شتي رجعتي مزيان برافو كذا. هذه المهم جلسنا تنهضروا في لا ريونيون. ديك الساعه لي شوز كومونس ا سو كورسي مزيان مع هادشي ديال كورونا فيروس. جي دي قلت لهم اودي راه خصنا نهضروا مع المواطن. سي لو مومون خصنا نلقاو شي شكل من الاشكال باش نهضروا مع المواطن ونخليوه هو يهضر. راه الناس راه عندها مليون الف سؤال اللي تيسولوا هادشي راه حتى واحد ما عارف. وكنعرفوا طبيعه المجتمع نتاعنا كيفاش داير. راه خصنا نلقاو شي طريقه اللي نهضروا معاه فيها، اللي نهضروا مع كل شيء ونخليو كل يهضر على هاد الشيء هذا ديال سا كون فا تروفي هذيك لابسي اللي كاينه. بون سي صلاح je t'entends plus. Je crois que c'est tes oreillettes qui sont connectées à Habibi. Je fais les oreillettes ديالك واش لا. je t'entends دابا صافي. vas-y. دابا ouais كنسمعك مزيان. دونك قلت لك دونك بغيتي باش الناس يهضروا عندهم ما يقولوا. قال لك جو نوت. Ils ont discuté avec la direction générale et tout, et c'était un mercredi. On m'appelle mercredi soir, on m'appelle, on me dit que bon voilà داكشي اللي هضرتي عليه وهادي. donc tu présentes tu veux présenter هذاك صلاح دير لو سون يغوبارتي اخويا. لا سي بون اوكي صافي رجع. وقال لك شنو غادي دير فيه. الوغ قلت لهم اودي انا اللي عطيوني واحد اون دوكتور وانا غادي نعيط نعاودوا نتعيطوا دابا نص ساعه ونقول لكم شنو. بون جي ريفليشي تري فيت. دونك تو وهي تجيني الفكره ديال هذا لوتي هذا دابا اللي في يديا اللي هو لو تليفون. قلت اودي ان تليفون سي اون كاميرا اللي عند الناس في وسط الدار ديالهم، وباش نهضرهم عندهم باش يهضروا باش يعطيني الصوره ويعطيني الصوت يعطيه ليا من وسط الدار نتاعو ويسول. فمن هنا جاتني هذه الفكره. عيطت لهم قلت لهم شوف غادي نشوفوا لي كيسيون غادي يبداو يسجلوهم الناس. ils vont nous envoyer les questions. غادي نريبرتوريو هاد لي كيسيون هادو et je vais essayer de répondre à les questions. C'était ça l'idée الاولى. donc je vais chercher غادي نبدا نقول هذوك لي ريبونس. ما كنتش عارف بان غادي نقدموا بالدارجه. ما هضرناش على اللغه باش غادي نقدموا البرنامج. قال لك اودي واش يمكن لك دير لي ميسيون دوما. كيفاش؟ قلت لهم دوما. قال لك وي دوما. داكور جو في لو فير دوما. دونك جيت باش ندوز بور فير لا برومو ليميسيون في سميتو في لو جورنال ديال ميدي 45. جيت لو جورنال ميدي 45 لابس حوايجي اللي غادي نصور. ما كنتش عارف راسي بانني بون ريداكتور اون شاف اللي كان عنده لو جورنال. جيت قلت له ودي راه غادي جيت باش ندير لا برو. قال لك في لا فان دو جورنال. قلت له وي حتى لا فان دو جورنال جو في رونتري لو ستوديو. كانت سناء رحيمي اللي كتقدم غادي ندخل معاها وغادي ندير لا برومو نقول للناس سو سوار راه غادي تبدا الحلقه الاولى نوفيل ايميسيون ديال اي بون
rédacteur en chef قال لي وسير بدل حوايجك باش تجي سيلا وجي ريبوندو نو ما غاديش نبدل حوايجي غادي نبقى بحوايجي اللي تنجي بهم وغادي نقدم ليميسيون ديالي بحوايجي اللي تنجي بهم ما غاديش ندير لا كرافات ما غاديش ندير حتى شي حاجه اي سيتي سا دخلت لو بلاطو بديت فاش سولاتني سناء رحيمه بالعربيه وانا نجاوبها بالدارجه وبديت نهضر مع الناس بالدارجه وفي هذيك اللحظه مازال ما جانيش لو نيميرو دو تليفون مازال ما جانيش لو نيميرو دو تليفون اللي غادي اللي باش يسالوا كيتواصلوا معك الاسئله اي جافي مون المشاهدين. تليفون ا كوتي اي جاتوندي اسكو مو كومونيك باش يصيفطوا لي لو نيميرو دو تليفون اللي غادي نعطيو للناس يقولوا لي شنو هي النمره في الوقت اللي ساعه تنهضر وداك الشيء وهادي وتنشوف داك لو تليفون ويطلع لي بان لي الميساج طلع فيه لو نيميرو درت له ديك ديالها وديك الساعه قلت لهم شوفوا الناس الله يخليكم غادي تاخذوا التليفون تاعكم غادي دير له هكا صور اوريزونتال وغادي تقول السؤال ديالك قول سميتك ومنين مدينه نتايا وطرح السؤال ديالك في 15 ثانيه ولا 20 ثانيه صيفطوا لنا في الواتساب راه ما تخلص عليه والو في الواتساب الا عندك الكونيكسيون صيفطوا لنا حنا غادي نحاولوا نجاوبكم على الاسئله نتاعكم اي ملي خرجت Et c'est comme ça que c'est parti. وي فاش خرجت ودرت هذيك جابوا لي لابوس درتها في ان تليفون يلاه درتها في ان تليفون ايوا جيت تشوف لي ميساج اللي Boum. كتبتي Eh ben, on est arrivé à recevoir entre les messages vidéo et écrits عرفتي شحال كنا كنوصلوا لا جورني في لا جورني في 24 heures دي فوا تنوصلوا ل 120,000 كيسيون في النهار. تنوصلوا واو. 1000 questions. Et donc, c'était immense. تنقول اودي اش واقع في هذا الشيء. Et donc, on a enregistré. فاش دخلنا باش نونجستري وكان او ديبي قال لك باش نجلس. قلت لهم لا انا ما غاديش نجلس غادي نبقى واقف في ليميسيون. جي شوازي لو بوين ديالي في النور. Il y avait même pas la lumière اللي كانت بون خليت المخرج والناس ديالنا ديال التكنيك تبارك الله عليهم وهذه باش يقادوا على هذيك البلاصه اللي غادي نبدا نوقف فيها اي بديت فاش بديت مع الناس بالدارجه سيتي علاش لان كانت خصنا نوصلوا بالبرنامج نوصلوا به لاي واحد اي مواطن هذا غادي يتفق معايا اوديع بان لا تيليفزيون كتهضر مع دي سيغمون دوديونس كتهضر مع واحد الكاتيجوري ديال لوديونس اي لا هاد ليميسيون هادي والاهداف ديالها حيت هي سي با اون ايميسيون ديال هذاك الضروره اللي فرضات باش تكون هاد ليميسيون هادي elle est faite c'est une émission citoyenne pour les citoyens et c'est eux qui décident et donc هنايا فين جاتني خصني نهضر بالدارجه ونبسط لاقصى درجه ومشيت في هذه المغامره ما حسبنيش اخويا غادي تطول حتى لهذا الشيء هذا الوغ ما حسبكش غادي تطول واش ما خايف تطول حتى لهاد الدرجه قول لي يا صلاح الدين واش دابا راه حيت في الاول قلنا حتى ل 20 ابريل من بعد 20 ماي من بعد قلنا 10 في شهر 6 هذه ان شاء الله غادي نكون درت قربت للتسعينات هذه غادي يخليوني جو في ترافايي افيك دوزيمون فريلانس لا ولكن هذه ما غتكونش في اسئله كورونا صلاح الدين وهذه هذا الشيء غادي نكونوا كنهضروا ديك الساعه هنايا فينا نقول لهم راه بقات غير 450 واحد اللي بقاو في الدار ويمشيو دابا يخرجوا صافي راه سالينا يا قلنا لكم غير صبروا شويه وي tu sais ce qui est magnifique c'est هذه جائحه هاد كورونا وداك الشيء avec tous les malheurs niveau social وكذا ونيفو ديال sur tous les niveaux mais je trouve que les Marocains عندهم واحد l'humour ont beaucoup d'humour واعرين بوكو اي سي تري سبتيل عرفتي تعرفوا كيفاش يحطوا دوك النويطات ديال وي سي الوغ ما كانش غير هادشي في الانترنت الناس ولاو كيرسموك وي كز اكزامبل وي
وي جيم دونك بيان. هذا سي واحد الفنان، واحد الفنان جو كخوا من مكناس. C'est lui qui a fait ce portrait et il me l'a envoyé. Et j'ai bien aimé. J'ai demandé sa permission avant de le mettre في سميتو باش نديرو عندي ونستعمل هذه الصورة. عجبتني بزاف ونيفو سي تري جوليمون في. صلاح الدين كاينين وحدين اللي لبسوني داكشي ديال زورو، كاين اللي دار لك لا Salah Din, justement. Alors, deux questions, Salah Din, parce que je vois le temps défiler à une vitesse extraordinaire. Deux dernières questions, très rapidement, assez brièvement. Première chose, quand on devient tu es devenu une icône. D'ailleurs, j'ai titré comme ça l'émission, Salah Din, Monsieur Corona sur 2M. أنا اكتشفت البرنامج قبل ما نشوفه في 2M. يعني الناس اللي جاو بداو يهضروا عليه في لي ريزو سوسيو، في التليفون، les échanges في الواتساب etc. Ça a été une explosion extraordinaire. Et d'ailleurs, 2M, à travers toi, bien évidemment, a joué son rôle. لعبت القناة لعبت الدور ديالها بالنسبة للتواصل مع المشاهدين في واحد الأزمة اللي حتى واحد فينا ما كان عارف لا كيفاش غادا تدوز ولا كيفاش غادا تكون ولا هذا المرض هذا كيفاش غيوصل etc. Et tu deviens toi le symbole, quoi, l'emblème, c'est-à-dire il a la personnalité الشخصية ديال 2020 في المغرب ولا كاع في العالم العربي. سي صلاح الدين الغماري. كيفاش عشتي هاد الصوره هذه اللي ولات عندك، واخا الناس كانوا كيعرفوك كمقدم الاخبار وكصحفي في القناه، راه قلتيها 20 عام ديال التقديم ديال الاخبار ماشي سهله. واش كتقول راه كاين شي حاجه واقعه اللي ما كتحكمش فيها؟ واش تغيرت الصوره بالنسبه لنفسك انت وكمهني؟ يعني كيفاش تصرفتي مع الجو هذا اللي تخلق عبر المواقع التواصل الاجتماعي؟ هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، وما بعد اسئله كورونا؟ السؤال الاول بالنسبه للسؤال الاول فانا تفاجأت. انا الصراحه زعما ما عمرني كنت نتوقع بان ليميسيون غادي دير هذا الشيء هذا اللي داروا، وهذا الاشعاع ou sur les réseaux sociaux et tout, c'était chaque jour. Donc, et l'émission, c'est le quotidien. كل نهار تخدم. Et l'émission, تنشوف تكتبوا l'expérience ديال 22 ans في 2M. Ça m'a appris des choses. Ça m'a appris que باش علمتني باش احنا عندنا واحد المثلات نقولوها، كنعبروا شبرنا وكنقصوا منه. دونك كنعبروا الشبر ديالنا ونقصوا منه. دونك سا سي لا كولتور نتاعي. انا راك تعرفني كيف تعرفوني كلهم لي كوليغ اللي هنا. جي جامي بري لا غروس تيت ولا تنقول انا راني تندوز في التلفزيون وهذه. دونك بالنسبه ليا je suis resté moi-même. Et d'ailleurs, le secret de la réussite, c'est que j'étais moi-même. l'émission هذاك هو صلاح الدين الغماري، هو اللي كيهضر معاك دابا، اللي كيف كتكلم معنا فعلا، هو اللي في حياته في العاديه تيهضر مع الناس. سي سا صلاح الدين الغماري. الناس تتحس بلا سانسيريتي. لا تيليفزيون ا بوزوان دو بلوس دو سانسيريتي، ماشي غير على مستوى الكونتوني والمضمون شنو غادي نديرو فيه يكون كشخصيه وكاخلاق. اي مي بغاو هذيك لا سانسيريتي. وهاد الفتره هذه حيت moi aussi j'ai des sentiments. Je suis pas un robot qui est là en train de présenter داكشي نيكل ولا دي فوا راه كانوا تيخرج لي كلمه تنتقلق في وسط ليميسيون ديالي. الناس تيقولوا لك علاش تتغوت؟ تنقول لهم دابا ما عارفينيش، راه طريقتي في الهضره هي هذيك جيست، وعندي هذه الطريقه هذه ديال الهضره. عندي لو جيستويال، عندي الامثال، تنشدد انا في الواحد في الهضره. مي سا سي موا. il a fallu être avec les gens comme ça et c'est ça le secret de la réussite. il y a pas زعما حيت ملي كنجيو نشوفوا l'émission c'est une production de 0 dirham. donc
en fin de compte. Mais كاينين بزاف ديال الناس اللي autour de cette émission في التكنيك في la production في كل شيء les collègues اللي تيجي ويعطيك فكره ولا يجي يقول لك كذا الله يخليك شوف عندك ما تهضرش على هذه المساله ولا et donc moi j'essaie d'absorber هذا الشيء هذا كله qui se passe et à travers moi ce que je ressens ce que je vois بانه خصو يوصل عند هاد الناس هذا هو اللي كنجيو نديرو ما نكذبش عليك شتي شي مرات راه tu trouves vraiment des difficultés et ça c'est toujours le cas avec le quotidien لانك تخدم بلا انقطاع من اثنين حتى نهار الاحد وتصبح نهار اثنين عاود خدام وخصك تلقى لانفيتي خصك تلقى الموضوع خصك تشوف داك الشيء اللي كيهضروا عليه الناس في داك النهار هذاك اللي راك انت فيه دي فوا جو شونج الموضوع ديال الحلقه كنقولوا حتى العشيه عاد عاوتاني كنقول نو لو بلوز امبورطون دابا هو نهضروا على هذا الشيء دونك il faut changer le conducteur il faut changer l'invité il faut changer le tout on s'excuse auprès du premier invité on lui dit bon on va reprendre demain mais لان دابا كاينه une urgence les gens parlent de ça وحيت ملي كنمشي d'ailleurs هاد كورونا il m'a appris beaucoup de choses il m'a appris ce que c'est que notre société شنو هي كيفاش هي مركبه المشاكل اللي هي معقده بزاف عندنا في المجتمع ولقيت بان الناس عندهم القابليه عندهم هذه الرغبه هذه ils veulent savoir باغيين يتعلموا باغيين يعرفوا معلومه باغي حتى هو تشاركوا تعطيه الاهتمام لذاك الهضره ديالو ماشي تقول شو هذا donc c'est pour cela il y avait pas de discrimination ولا du choix لا les questions منين ما بغاو يكونوا من ما جاونا باي طريقه كيف ما كيهضروا الناس تنديروهم et je crois que c'est ça هذا هو اللي كان مهم في ليميسيون اللي استفدت منه بالنسبه لابري oui bien sûr il a fallu penser à l'après le coronavirus الاسئله كورونا شنو غادي نديروا من بعد اسئله كورونا bien sûr on est en train de penser et واحد الاقتراح هنايا في لي كومونتير صلاح الدين الاخبار بالدارجه ماشي الخبار انا جو بريفير ريستي سور سكو جو في لان الخبار راه عندنا الخبار سي ان كرينو دونك كاينه الخبار ماشي ما كاينه شيء باش عاد غادي نديروها حنايا خصنا نديروا واحد الحاجه اللي ما كايناش الا غادي دير واحد الحاجه كي اكزيست وغادي ديرها بشكل واحد اخر حنا بون الخبار راه عندنا معروف كيف في المغرب كامل بون il y a les JT en arabe et en français et donc ça c'est عندهم la forme ديالهم عندهم الشكل نتاعهم mais là on est sur une voie de continuer à faire de l'esprit de communication avec nos téléspectateurs de 2M الناس اللي تتبعونا الناس اللي حققوا النجاح ديال هاد ليميسيون هادو هما اللي صاحبونا ما بعد كورونا وحنا غادي نصاحبوهم ما بعد كورونا وي انا ميم في الاسئله كورونا ملي بدات وبقينا غاديين دوزنا الشهر الاول قبل ما نكملوا الشهر الاول جي كومونسي ا بونسي كومون رونوفلي في ليميسيون خصني نغير شي حوايج اللي خصني نلقى شي حاجه جديده اي سي لا و جي بونسي اسئله كورونا هي اللي كتنزل عند الناس ماشي الناس اللي تيصيفطوا لها pour voir comment est le confinement sur le terrain et tu me connais وديع que j'aime bien beaucoup le travail sur le terrain تعجبني نمشي نخرج نخدم بالعكس تلقى راسي في داك الشيء لان جو مي retrouve en tant que journaliste et donc j'ai commencé à faire le samedi donc je sors pour voir comment les gens vivent leur confinement et aussi de préparer واحد الريكاب et donc je fais le récap de la semaine كنديرها le dimanche et donc c'est un travail de plus mais il a fallu donner aux téléspectateurs باش ما يعياش حيت الا كنتي غادي دير له حتى السبت والحد ديرهم بنفس الفورما ما غادي يعيا هذا الشيء ولقينا بان دوك لي زيميسيون وي زعما ورا عرفتي ديال نهار السبت الكارتون بوحدها سي ريان وشنو كنديروا ما لا سانسيريتي سي مون برينسيپ جو سور
غادي نمشي نهضر مع هاد الناس هادو راه كون جو كومونس لو توب ديال لا سيكونس راه سي سا راه هذا كازيمون سون pas de مونتاج. briefing, pas de briefing, rien du tout. Il y a des séquences. Il y a des séquences vivantes qui sont là, que je ramène. كنقولهم c'est très facile. D'ailleurs, اللي كيجمعهم هو le monteur. كنقول له voilà. ها هما ها باش مي راه ما عندكش شي فين غادي تقطع ولا غادي تمونتي ولا هادي. Et donc c'est ça ce qu'on veut continuer à faire. On était كنت نتمنى بان لو 10 راه قلتها لك كنا كنتمناو بان غدا غادي نبدا. باقي جار معنا اخويا صلاح الدين، باقي جار معنا في اسئله كورونا. وللاسف هذا الوباء مازال ما تحيدش، مازال كاين كومون اون فا فيفغ. عاود هذه الفتره شنو هما التدابير ديال الحجر الصحي. هو بدينا مع الناس اليوم، بدينا معاهم تنفسروا شنو هو الفرق ما بين، راه لقينا الناس ما كتفهمش شنو الفرق ما بين الحجر الصحي وما بين حالات الطوارئ الصحيه. دونك بين جوج ديال الحوايج. تيقول لك لا ما حيدوها زادونا شهر، لا هذاك راه حالات الطوارئ الصحيه راه مازال قائمه. L'urgence sanitaire, l'état d'urgence sanitaire. Le confinement, ça c'est autre chose. Un aspect. C'est un aspect et tout. Et donc, on veut continuer sur cette voie. D'ailleurs, on a créé un style. Et d'ailleurs, beaucoup d'émissions, que ce soit à Ndna, que ce soit ailleurs et partout, donc ils se sont inspirés de notre façon. اللي جات هكاك بوحدها راه والله ما فيها شي علم ولا شي قرايه كبيره. لا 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 انا غير شفتك عقلتك. صلاح الدين اخر سؤال. لا مي سي فري اون بليس قلتها لك دايوغ ملي تلاقينا قبل. اخر سؤال ديال لوغيات، وغنشكر لوغيات على حضورها وعلى المعلومات والحكايات اللي عطاتني. واش اسئله الا سمحتي لي غير كاين واحد حسن عزيز واحد وقال لك دير برنامج ديال التوعيه، وراه البرنامج اللي غادي نديروه راه بصح ديال التوعيه ان شاء الله بحول الله. ونتمنى لك التوفيق والنجاح ان شاء الله. ما غيكون غير التوفيق والنجاح لان راك بينتي وعرفتي لعباد الله وحتى الناس اللي ما كانوش باغيين يشوفوها علاش قاد والمهني الحقيقي اللي راك واللي ما عمرك ما حبستي منه. سؤال الاخر ديال اللغيات، وقلت لك غنشكر اللغيات على حضورها كأغيات معنا في البرنامج في حكايات في لغيات. واش الان كاين الماء في البلاطو ديال اسئله كورونا؟ Tu parles de docteur Jamal Matoq. C'est la dernière question ديال لغيات. Ah ouais, ديال محمد جمال Matoq. Ah oui, tu sais, avec lui il y a من الحلقه الاولى فاش جا دكتور محمد جمال معتوق اللي كيحضر معاك كان كيحضر معاك. وي كيهضر هو من قلبه حالك ولا عنده رونديفو ديالو في الحلقه الاولى سو كونيسي ميم با فهمتي زعما كان هكا، ولكن ما عمرني حاورته انا. المهم فينا هضرنا ودخلنا للاستوديو اي سي فري واش داتو داك سميتو. حنا ما موجدين له، حنا ما كنوجدوا حتى شي واحد اللي جا عندنا ما تنسلموش عليه حتى السلام، تنهضروا معاه جوج المترو بيننا وبينه. اي دونك وقعات هذيك ديال وانا اون بلا كنتصنت له داير معاه جالس تنتصنت له شنو تيقول باش بو ريبليكي ولا انا معاه هكاك. واحد ساعه كيدير داك الفخان سك طق وقال لي واش، حيت قالها المره الاولى قلت له واخا ما غادي هو غير كمل دابا. في المره الثانيه شداتو مزيان هذيك شنو داك الشيء وحلو السيد شحال اصاحبي هو تيهضر هو يحبس. قال لي ايوا هذا الماء هذا ما غاديش تجيبو. قلت له ها هو جاي اسكي واش دارت ديك هي ها هو جاي. اللي غريب في الامر صلاح الدين وهو واخا ليميسيون مسجله خليتوها في المونتاج. لا وي سي بيان ديفوكي سا جو كوب جامي. دونك ليميسيون واخا كتسجل اون غارد سي دون لي كونديسيون دو ديريكت. لو سيزو ما تيدوش فيها تماما. اون غارد راه هذا الشيء اللي قلت لك قبيله ديال لا سانسيريتي. اون غارد لو تو جو لو دي اون غارد لو تو اون بواط
اون اسيوم اون ليس سا ونخليو هذاك لو مومون لان كنبغيو لي تيليسبيكتاتور كي لو فيف من لو ديبي ديالو للاخر بحال الا ديك الساعه هذيك. ان توكا في حكايات فلوريات الى ربما يكون الى بغى يجي يحضر معنا الاستاذ محمد جمال معتوق في حكايات فلوريات راه كاين الماء اذا بغى يشوف. كاين الماء انا كاين الماء ما غاديش نوريه لك لان فيه العلامه التجاريه ما غاديش نوريك القرعه. ايوا جوستومون صلاح الدين هادشي اللي علمونا في وي في الاخبار. صلاح الدين الغماري ميرسي انفينيمون. جيتي صاحبي قربنا ساعتين ديال المذاكره وما سخيناش بك وكان يمكن لينا نزيدوا نطولوا. شكرا على حضورك. ميرسي ا توا سيتي زعما حكايات فلوريات. وجالس تقول لي انت يا فرانكوفون وداك الشيء دابا غير شوف اجي معايا غادي تجي معايا شي مره فهمتي اللي نديروا ان شاء الله البرنامج خصني نجيبك لان انت يا درتي واحد ليكسبلوا راك جيتي ما تتعرفش كلمه بالعربيه انت شويه ديال البهلوليه واهي شويه هاد البهلوليه ملي كنتي كتجي في الصيف تجي دوز تما شويه ديال هادي عاود غير كتمشي كتنسى كل شيء. المهم جيتي ولكن تبارك الله عليك تو يا في تو يا في دي بروغري سي غراس à qui Salah? C'est grâce aux collègues arabophones. وي غراس ا توا اوسي لان انت مشيتي كتقرا العربيه كنتي فاش بديتي في الاول وبديتي لا بريزونطاسيون انا مازال عاقل قلتي لي خصني نتعلم العربيه وبديتي تاخذ الدروس ديالك ديال العربيه. سي فري وباقي ا طون اونور فهمتي دونك وباقي قلت لك وباقي مازال. برافو عليك صافي دابا راه مشيتي للكتوبه الغلاضه مشيتي شويه. صلاح الدين غير باش واخا ما سخيتش بك عرفتي دابا ولا عندي واحد لوتيك ربما المشاهدين حتى هما دايوغ راك شتي باش كنقول لهم راك هكاك في الحياه العاديه كتهضر معايا وكدير لي هاك انا راه شنو كنشوف غير داك الصباع اللي راه خصنا غادي نربطو صلاح الدين كنشوفك غادي نربطو لا غير كنشوفك كدير هاك كتخلع وكنلبس الكمامه اي سا سي برافو صافي دير قاد الكمامه سيدي صاوبنا الكمامه. ميرسي بوكو صلاح الدين. ميرسي c'était vraiment un live l'idée ديال tu as changé انت دابا قلبتي داك الشيء كله سي à partir d'aujourd'hui دابا هاد الحكايه دابا لا الوغ مره غيكونوا عندنا ضيوف ان شاء الله mais c'est vraiment très intéressant ça. Oui. Tu connais pas une chaîne de télévision qui peut être intéressée là? Tu connais pas une chaîne de... Viens, on va faire notre chaîne au sein de notre chaîne. On va faire une autre chaîne. On peut le faire. On m'a parlé d'une chaîne qui s'appelle 2M فين سباش حاجه هكا يقدروا يمكن ربما نقدر non mais tu arrêtes شوف انت قلت لك الا جيتي انت وغادي واحد المجموعه ديال الناس واحد المجموعه وي اون ا لي كاباسيتي اون ا لي مويان اون ا بور فير اون اوتر شين نديروها فيها غير هذا الشيء هذا افيك بلوس دو سانسيريتي افيك لو بوبليك نديروها 2m.tv. ميرسي بوكو صلاح الدين. ياك علاش لا. ميرسي انفينيمون صلاح الدين تبارك الله عليك. شكرا للمشاهدين اللي كانوا حاضرين معنا اكثر ميرسي للناس كلهم اللي كانوا معنا اليوم في اللايف اللي تيجيو ويعاودوا يرجعوا كلهم تنقولوا لهم ميرسي برافو كنتوا معنا الحمد لله كلهم عجبهم الحال فهمتي ما لقيناش الناس داكشي علاش تنقول لك كان لايف زويون كان لايف الحمد لله فريمون مزيان. الناس ضحكات معنا شويه شويه واش غادي نقول لهم شوفوا ودابا غير قضيو معنا باللي كاين غير دوز هذه الجائحه ان شاء الله الرحمن الرحيم ونتلاقاو معاكم مباشره وتشوفونا ونشوفوكم يلا ان شاء الله كبروا معنا شويه. ميرسي ان شاء الله. ميرسي بوكو صلاح الدين. ا بيانتو باي باي. سالي بون سواري. تشاو باي. Salut.